أنت بتسمع كأنك يعني أيام 48 وما قبل. سخنتها على النار وقصت الحبل السري. لما بدك تيجي تعطي السيدة كوندومز أو الزوج كوندوم ما تعطيها أكتر من 15 للشهر، لأنه إحنا بطلنا نشوف أطفال كبار في الحجم، أو إنه بيج بيبيز، أو إنه الأطفال اللي هم وزنهم زايد عن الطبيعي. مثلا بس تحكي عن سيدة حامل بتمرض في الكبد الوبائي، زي شربة المي صار الموضوع هذا. ممكن هذا الشخص المعنف ما يكون زوجها. في زيادة في حالات الإجهاض نسبة 300%. كان بيحكي للي حواليه للنازحين إنه أنا يا عمي بدي أروح أشوف ابن قبل ما أموت. هذا الصف للأزواج أو للمتزوجين في حال إنهم قرروا إنهم ينجبوا أو إنهم يعيشوا التجربة يعني الإنجابية أو الجنسية. تمام. فكان الغريب إنه كل المدرسة عارفة وكل العالم عاملة جدول وبتتعايش مع هذا الموضوع تماماً. مرحبا، أنا إسراء، طبيبة وبشتغل في مجال الصحة الإنجابية والجنسية في منظمة أطباء العالم فرنسا في غزة حالياً. الحوار كان كتير عميق، وكان كتير يعني في أسئلة هيك صعبة متعلقة في الجوانب الشخصية والجوانب العامة والظروف اللي احنا بنعيشها كإبادة يعني في غزة. وطرقنا لمواضيع إلها علاقة في الصحة الإنجابية والجنسية، وكيف تطلعات السيدات تحديداً في مرحلة الإبادة، وكيف تغيرت الأولويات من ما قبل الإبادة مقارنة باللي بنعيشه هلأ في غزة. كتير استمتعت بالحوار، شكراً لكم. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي، وضيفتي لليوم العزيزة إسراء صالح. لا تفرق الإبادة بين رجل وامرأة، بين شيخ وطفل، ولكن لكل منهم خصوصية في المعاناة وخصوصية في التعامل مع يوميات الإبادة. اليوم في حوارنا رح نخوض أكثر في سلوكيات ويوميات المرأة وخروجها من مناطقها الآمنة ما قبل الحرب، والحديث عن الأجواء والظروف اللي بتعيش فيها أكثر اليوم. البعض بيقول فعليا أن المرأة لم تعد تشعر بأنوثتها، والبعض أيضا يقول ويتحدث عن أمر واقع جديد وظروف حياة جديدة سنضطر ما بعد الحرب للعمل على الخروج منها قبل حتى العودة إلى ما قبل 7 أكتوبر. قبل ما أبدأ بدي أشكركم مقدما فعليا على مشاركتكم هذا المحتوى مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه. شكرا على مشاركتكم معي أفكاركم، مقترحاتكم للأسئلة والمواضيع ومقترحات للضيوف في تقارب، وشكرا أيضا على اشتراككم في قنوات اليوتيوب وقنوات الاستماع. في تقارب بفضل هذه المشاركات دائما بكون أقرب لإلكم، وشكرا أيضا على دعمكم واستثماركم في محتوى تقارب ودعم استمراره من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك بنبدأ. وكل بي بس عشان ننسى موضوع الوقت لو سمحتي. امبارح عملت هاي بتمرين مع سجلت مع مراسل التلفزيون العربي إسلام بدر، فضل طول الوقت قاعد بتطلع على الساعة، بتطلع على التسجيل. قلت له اكلبه، بعدين بس خلصنا اكتشفنا انه احنا حاكين شيء يعني وقت طويل جدا. هو حطلع على ساعة اللابتوب، ها خد بالك. لا بدنا ننسى. لا تمام، الأمور إن شاء الله تضلها ستيبل إن شاء الله. إن شاء الله بدنا ننسى الوقت تماما كمان. يعطيك ألف عافية. احكي لي شو كان صاير امبارح بموضوع الإنترنت؟ الله يعافيك. هو كان في إخلاءات من يوم الجمعة، تمام، وكان بسبب الإخلاءات هاي زي بصير يعني كاتينج أو تدمير لبعض اللي هي إيش بتسموها السيرفرات. السيرفرات، خوادم. المهم يعني فبالضبط فبتفقد انت مساحه كتير كبيره. هلا في بعض اللي هو السيرفرات اللي محطوطه في اماكن معينه خلص بتفصل، فبتبطل مغطيه هاي المنطقه. زائد انه في المكتب عندنا كان في مشكله في البطاريات اللي مشبوكه على السولار انرجي، ويعني اللحمه هاي كلها فاجت كله مع بعضه، يعني مش بس عندنا، عند اكثر من حدا. وبعدين تقريبا هلا نص دير البلح ريد زون، فبتهيألي الوصول للمناطق هذيك عشان تصلح فيها الانفراستراكشر أو تعدل فيها بعض الأشياء كتير صعب. بعرفش اليوم تغير إشي، بس نزلوا كمان يعني زي إخلاء جديد
في مناطق تانية في الوسطى، فلسه الأمور شوية مش مستقرة. إن شاء الله هيك تضل اليوم تمام هيك، يعني نضل مسيطرين إن شاء الله. عظيم. إسراء بدي أسألك، أنت لابتوبك ماك ولا ويندوز؟ ويندوز اتش بي. طيب عندك على ليش؟ بالمنيو تبع الزوم في سهم جنب المايك صح؟ سهم صغير جنب الأوديو، امم ممكن تكبسي عليه وتغير امم الميكروفون لللابتوب. ميكروفون في اللي هو اليو اس بي الانشاب، الهيدسيت اللي انا اه، شابكه عليهم. وفي واحد تاني لازم يكون صح، في الميكروفون اري اللي هو الانتل. اه، اكبسي عليه. سمارت ساوند مكتوب عليه، وسيم از سيستم مايكروفون. طيب نجرب هذا الاشي هيك. اه هيك افضل. سامعني؟ اه هيك كتير افضل. تمام. اه هيك احنا جاهزين. اسمع، انا مش كتير صراحه بفهم بالتكنولوجيا، لا فممكن تمام، اغلط احنا بهذا احنا الموضوع. لا احنا تمام خلص، بس بسجل عندك على التليفون وهيك، بس زبطنا المايك صوت السماعة كان ضعيف شوي، فهيك افضل اشي. احكي لي عاد، انت شاعرة بنعمة انك عم تشتغلي ودرست الطب، حاسة بنعمة اليوم ولا بنقمة؟ كيف عاد؟ بلا، بفرق كتير. هو مش بس الطب بيرسي يعني، فكرة التعليم والإمباورمنت اللي بيعملها التعليم تفرق كتير الصراحة. الطب بحد ذاته بيضمن لك يعني higher percentage إنه أنت عندك مستقبل أفضل، خلينا نقول، بسبب إنه متعدد اللي هو السيكتورز، أو متعدد بنسميه المجالات. فيك تقدر تروح ككلينيكال، فيك تقدر تروح كإشي إداري، فيك تقدر تروح كإشي سوبرفايزري أو أكاديميك أو ريسيرش. بيعطيك يمكن مدى أوسع في الشغل وفي الحياة العملية كمان بشكل عام. بالوقت الصعب هاد كتير كتير بنحمد الله بصراحة، أنا وزملائي، مش بس الأطباء، كناس بتشتغل يعني، بتلهي حالها، بتقول الحمد لله إنه أنا معي شهادة أنزل أشتغل فيها. إنه أنا بقدر أقرأ، أكون exposed على أشياء حتى higher level، مش بس أنا بتبع الأخبار، أو أنا مثلا بالديلي activities من شغل بالأشياء اللي ممكن تضغطني أكتر. بفرق كمان بإنك لما بتوصل صوتك للناس اللي مش عارفة إيش بصير جوا. بتكون أنت من خلال الباك جراوند تبعتك، من خلال السبيشاليتي اللي عندك، بتقدر توصل صوتك بطريقة معينة بتقنع الطرف الثاني باللي أنت بتعيش فيه. هلا ما أكذب عليك، إحنا وصلنا لمرحلة إنه على الفاضي يعني. في مرحلة هيك وصلناها بالحرب، إنه كل إشي على الفاضي يعني، تعلمت ما تعلمت، وصلت صوتك ما وصلت صوتك، مش فارق كتير. بس بضل في هامش أمل هيك صغير على جنب محطوط، إنه لا يعني حتفرق في يوم من الأيام. يمكن هذا اللي خلاني أكتر إنه لا تمام، إنه اكتب، اللي بيقدر يكتب يكتب، اللي بيقدر يحكي يحكي. ليش نضل ساكتين؟ لأنه قديش إننا شو 75 ولا 80 سنة حتى. بدي أقول لك لو سكتت فيهم ثانية حيروح كله هذا هباء منثورا. فلا، خلينا شوية نحكي يعني، خلينا تحديدا الشباب الجيل هذا نوعا ما يعني، بديش أقول أوعى، بس شايفة إنه صوته أقوى شوي من الجيل اللي فات. مم. مم. إسراء احكي لي، انت من وين الانجليزي تبعك داخل بالعربي؟ والله شوف، هذا الموضوع اللي أنا مش قادرة خليكي مش دغري قادرة معي. ألاقي له جواب، لأنه اللي حوالي حاضر، اللي حوالي بيقولوا إنه من اليوم ما أنت رحتي على بريطانيا وأنت بتخلطي. بس أنا مش عارفة يعني، هو يمكن له دور في موضوع الدراسي أكتر يعني. أنت 7 سنين ندرس إحنا بس إنجليش، المصطلحات لاتينية، لما بدك تيجي تتواصل في المستشفى ولا مع أي عيادة بدك تحكي في هاي المصطلحات. فأخذ الموضوع عندي كتير، أخذوا يعني سنين. وبعدين سافرت سنة ونص، طبيعي إنه الواحد كمان باي ديفولت يحكي. ف هيك بزبط ولا أحاول تمام يعني أحكي في لغة واحدة؟ شو والله انا الأفضل؟ بالعاده بفضل لغه واحده، بتعرفي، يا عربي يا انجليزي.
عربي. فإذا بدك لا لا، عربي عربي. لما نعمل تقارب النسخة الإنجليزية بنعمل مرة تانية تقارب. لا لا خلص، هعتبر هذا تنمر برضو. لا لا مش لا واضح أبدا. وصريح. لا أبدا. بس أنا بتخيل أصلا أنت لأنه يعني مجال شغلك فعلي يعني عم تتعاطي مع الناس يس في الشارع، فما بعتقد أنك بتستخدم المصطلحات الإنجليزية يعني لا لا، بشكل لما عام يعني. بيكون يعني لما بنشتغل بالميدان بيكون الموضوع لا يعني باللغة العامة. احنا بالميدان حاليا، عسيرة الميدان، ما قبل حاضر. الميدان كله، ما قبل الطب، او آه. بجانب تاني من حياتك غير الجانب المهني. انت شو كنت بتعملي او شو بتعملي بالحياة؟ كيف بتعرفي حالك؟ ما قبل الطب. شوف يا سيدي، اللي قدامك شخص شوية كان ستيك للدراسة، للمثاليات، لأنه الإنسان لازم يكون متعلم، لازم يدرس يقرأ كتب أكتر. يمكن هذه كانت زي تجهيز لكلية الطب. أنت بتعرف كيف بيكون أغلب اللي هي حياتهم كيف ومسارهم بيبقى متشابه تقريبا. ما كنت عايشة في فلسطين لحد 15 سنة. كنت عايشة مع أهلي في السعودية، وأهلي من الناس اللي طلعوا بالثمانينات على السعودية، وتربينا هناك وعشنا هناك لفترة يعني كويسة. جيت بال2008 على غزة، وللأسف ما كانت الظروف كتير كويسة، ما كانتش مستقرة برضو زي هاي الأيام. سكر المعبر، حضرنا حرب 2008، كان أول حرب أصلا تكون، وحضرنا يعني إنه حتى نحضرها. سجلنا بمدارس متأخرين، وكملت رحلتي العلمية. خلينا أقول لك كان هذا أكتر إشي يعني اهتمام، إنه أنا كيف حكمل الدراسة بدون ما يصير أي يعني مثلا فقدان لسنوات الدراسية. بعدين كملت، تخرجت كلية الطب، أخذت مشوار كثير كبير. بكلية الطب بلشت الاهتمامات تطلع أكثر للمجتمع. بلش موضوع اللي هو الطبيب مش بس لازم يكون طبيب، مش لازم بس يشوف مرضى، لازم كمان يكون له دور في الميدان، سواء بالأبحاث، سواء باللي هي التوعية، باللي هو الدخول في المجتمع أكثر. وهنا طبعا بلشت الرحلة أكثر. يعني هي ما كانتش طب واحد 100%، بس أكثر من إنها يعني زي تحضير لما بعد، حتى لما بعد كلية الطب. أوكي. إذا بدي أحكي ما قبل الإبادة وبعد الإبادة، في أشياء تغيرت على مستوى تعريفك لنفسك أو وصفك لنفسك؟ تقدري يعني تستحضري أشياء؟ كتير صراحة، من ضمنها الأولويات. يعني كنا إحنا ما قبل الإبادة، بدي أقول لك كم من يوم، بس كان في أولويات مختلفة تماما عن هلأ بعد بسنة تقريبا. من ضمنها كيف خططنا في الحياة، كيف إحنا بنشوف حتى اجتماعياتنا مع بعض، كيف إحنا بنشوف خططنا المستقبلية، سواء مع اللي يعني بالمجتمع أو حتى على الصعيد العملي. كيف إحنا حتى بنشوف شكل الحياة، يعني كيف الاستمتاع، طرق الاستمتاع البسيطة باللي مش بسيطة. كيف أولوياتنا بالسفر، كيف أولوياتنا كمان في ما للأجيال الثانية. يعني إذا بدك تحكي عن شخص بده يبني عيلة أو إشي، هاي تماما اختلفت. يعني أنا بقدر أقول لك إنه أنا واحدة من الناس، واحد إيش بدي أقول لك يعني كتير كتير أشياء من ضمنها موضوع الارتباط اللي حنتطرق له يعني إن شاء الله، والإنجاب والأشياء هذه تماما اختلفت بالنسبة لي. كان في رؤية مختلفة ما قبل الإبادة وما بعد الإبادة. هلأ في أفكار يمكن تكون غريبة مثلا بالنسبة للي بيعرفوني، أو بالنسبة للي بيتناقشوا معي في الموضوع. تماما بدي أقول لك موضوع الأولويات، موضوع رؤيتك للمستقبل، التعليم، الشغل، حتى بدي أقول لك يمكن إحنا في غزة بنهتم كتير في رؤيتنا لبعض، أو يعني في شكلنا المجتمعي لبعض. إنه بسبب تقارب المجتمع أكتر، بسبب إنه إحنا أغلبنا بنعرف بعض. يعني مش معناته الشخص اللي ببيت حنون بيعرفش الشخص اللي برفح. بتحس إنه تقريبا في تشابه كتير كبير بالثقافة وفي المقارنات وفي شكله في المجتمع الشخص بالنسبة للتاني. فبحس هاي الأمور حتى بفترة الحرب كلها دابت شوي بسبب النزوح وبسبب اللي صار أكتر. و... والأولويات إنه أنا كيف شكلي في المجتمع كتير اختلفت، مش بس على صعيدي أنا، كمان أنا بلاحظ هذا الإشي يعني بالأشخاص التانيين.
اوكي. طيب، احكي لي انت قصتك مع فلسطين بلشت مبكرا ولا بلشت باعوام لاحقة؟ لا، من بدري بدري. بدي أقول لك إحنا الناس اللي يعني اللي بيحكوا مغتربين أو الوافدين في الدول الثانية، بتعرف بتحس إنه أهاليهم بيحاولوا يعوضوا هذا الإشي بكتر الحكي عن البلاد، بكتر إنه أنتوا من وين، أنتوا من أي بلد أصلا، وأنتوا مين، إيش كان سيدك يشتغل، إيش كان مش عارفة مين بأيام البلاد. يعني أنا بدي أحكي لك، أنا مش من غزة من الأصل، إحنا من القرى اللي تهجرت على غزة ب 48، الأجداد. فأهلي الناس اللي ربيوا في المخيم، في مخيمات غزة، يعني مواليد تحكي عن خمسينات وستينات. فكانت طول الفترة اللي ما قبل حتى ما نيجي فيها على فلسطين دائما موضوع انه انت من اي قرية، انت من اي بلد، شو كانت طبيعة الحياة ما قبل اصلا اللي هو الهجرة. زي كأنه احنا هلا نعيد الزمن تقريبا، بس كان هذا الموضوع كمان دائما ينحكى فيه. بالبلاد ايش كانت مشهورة، مثلا تحكي انت عن البلد اللي جاي منها والدي، هي بلد بربرة. البلد اللي جاي منها امي بلد اسمها الخصاص. فالبربره مثلا مشهوره اكثر في العنب، مشهوره اكثر في الزينه، وكان فيها مدرسه، كان فيها جامع، كان. فدائما بيحكوا لك هاي التفاصيل عرفتها وانا كتير صغيره يعني، يمكن اول ما وعيت على الدنيا. هلا لما اجيت على فلسطين كان في بصراحه دائما اللي هو الاشتياق، الحب، البلاد، بتعرف دائما كمان الشخص البعيد بكون شويه عنده المشاعر اكثر جياشه، لانه هو ما بيعرف فعليا ايش شكل المعاناه اللي بتصير، بس بسمع عنها. مم. فلما اجينا على فلسطين فعليا استقبلتنا الحرب. يعني هي كانت هاي كأنه اللي هاي فلسطين الحقيقية، مش اللي انتم بتسمعوا عنها او بتشوفوها مثلا في الأغاني التراثية. فكانت صدمة كتير كتير. أنا بتذكر يعني حتى أول ما شفت الطيارة الحربية، أنا ما كنت بعرف إنها طيارة حربية. أنا كل اللي بعرفه إنه هي طيارة وبس. فانحكى لي إنه هاي اسمها طيارة حربية. من بعدها صار مواضيع اللي جوا غزة او اللي جوا فلسطين تماما مختلفه التجربه عن اللي بتنحكى لك برا، لانه انت ما شفت، يعني انت ما بتعرف فعليا كيف شكل التفاصيل او كيف احساسك لما تعيش التفاصيل هاي. وانت جوا البلد غير عن برا البلاد. مم. ف ومن هان يعني بلشت استوعب انه، يعني انا يمكن برضه ما كنتش صغيره، كنت 15 سنه، فبلشت استوعب انه لا، يعني في فرق كتير كبير بين برا وجوا. في فرق كتير كبير عن شكل المعاناة. حتى المغترب لو اللي مش قادر يدخل البلاد، شكل معاناته غير عن اللي جوا فلسطين ومش عارف يطلع منها. زي لما تكون مثلا ممنوع من السفر، هو مش نفس الصراع، مختلف الشعور. شوي شوي صارت اللي هي صراعات الحياة اللي جوا غزة شوي بتنسيك إنه إحنا مفروض لسه نضل نحب البلاد. يعني لحدا لسه بيكبر بينسى هذا الإشي. هلأ متى حسيت هذا الإشي نضج وكبر أكتر؟ يمكن لما سافرت عملت الماجستير كنت ناضجة بزيادة، يعني إنه خلص عدينا مراحل، إنه مش عشان بتقطع الكهرباء فأنا ما بدي أعيش في غزة، أو مش عشان مثلا بنقطع البنزين شوي فأنا ما بدي أعيش في غزة. فلا، هذا إشي مختلف وملوش علاقة بإنه أنا بحب هاي البلد أو لا. زاد أكتر لما إجت حرب الإبادة. بتحس إنه الموضوع صار شخصي، يمكن مع كل فلسطيني، انه لا، طالما في نية للاحتلال انه يبيدنا او انه يمحي فلسطين او انه يمحي غزة من الوجود، فلا، احنا بنحب هاي البلاد واحنا علاقتنا فيها كويسة ووطيدة، وايش ما يصير وايش ما يجرى. انا بتهيألي يمكن اكثر هذا الكلام انا مش يعني مش انا بس بحكيه، يمكن اكثر اللي حوالي كمان بيحكوه، انه لا، بنكمل فيها. طيب، إسراء، أنت تخصصك صحة إنجابية وصحة جنسية، صح؟ صحة إنجابية وجنسية. مزبوط. بظل الإبادة، مزبوط. غير إنه هذا يعني هذا جانب أصلا تخصص، حتى من غير الإبادة كان بده فيه نقاش كتير إنه في بلادنا. بس بدي أسأل سؤال، أصلا شو ضل من الصحة الإنجابية والصحة النفسية في ظل الإبادة، أو في لإلها أصلا متسع؟ يعني بدي أقول لك يعني هو ما في جواب أو لا في هذا الموضوع، لأنه غزة دايما كانت تحت ضغط، ودايما الإشي تراكمي كان عليها. يعني هو مش بس إنه ما كان في حرب معناته مثلا كان في متسع، ولما إجت حرب الإبادة بطل في متسع. هو الموضوع أكتر بإنه اللي ما قبل الحرب كان في تراكمات، سواء
يعني إلها علاقة بالصحة الإنجابية أو في الصحة النفسية، وهلأ صار الضرر بشكل أكبر وأوسع مرة واحدة. ولكن في الوقت اللي إحنا فيه هذا أنا بشوف إنه برغم الطوارئ وبرغم إنه إحنا في يعني بدي أقول لك في صعوبات وتحديات كتيرة بتواجه حتى اللي هو مقدمي الصحة وبتواجه الأشخاص اللي بتلقوا الصحة، في متسع مش 100%، ما بقدر أقول لك إنه مثالي، ولكن هو موجود زي ما قبل الإبادة. وقد يبدو أهميته أو حساسية وجوده أهم بكتير من قبل، لأنه أنت بتحكي هلأ عن مجتمع قاعد بيباد، فأكيد في أشخاص بفكروا سواء هيك أو هيك. طبعا بدي أجيب لك الرأيين. في أشخاص بتفكر إنه خلص ما في داعي إنه أنا أتوجه أو أنا أحكي في هاي المواضيع، وفي أشخاص بتقول لك لا، أنا لازم أحكي في هاي الإشي أو لازم أحكي في هاي المواضيع أو أنا لازم أكمل بهذا اللي هو المسار تبع الصحة الإنجابية أو حتى الصحة النفسية. يعني أنا قلت لك إحنا وصلنا لمرحلة بالحرب إنه إحنا ما في داعي نحكي. إحنا لمين بنحكي أصلا؟ لمين إحنا بنترجم؟ إذا بدنا نحكي بالإنجليش ولا بدنا نحكي بأي لغة، ما في داعي. بس بوقت من الأوقات بتقول إنه أنا لازم أحكي بأي لغة من لغات العالم عشان يضل صوتي مسموع وعشان أنا أوصل. ما هو كيف أنا بدي أثبت إنه أنا من إلي أحقية في هاي الأرض، أو إنه أنا الشخص الأصلي في هاي البلاد إذا أنا ما بدي أحكي؟ فهو نفس الإشي قاعد بصير هلأ في مواضيع الصحة العقلية أو الصحة الإنجابية والجنسية. يعني حتلاقي برضو الأشخاص اللي بيقولوا لك إحنا لو شو ما يعملوا تدخلات نفسية علينا ما رح نشفى. هلأ أنا معهم، حجم الضرر كبير، بس مش معناته إنه أنا تمام خلص هيك أوقف وأحكي ما في متسع إنه أنا أحكي في هاي المواضيع. شوف بضل قلت لك هامش الأمل موجود شوي شوي، مش يمكن مش عشاننا بس، عشان اللي بعدنا، عشان اللي ما بقدر يوصل صوته أو ما بقدر إنه ياخد هذا المتسع. طيب بملف الإنجاب تحديدا في إشي عامة الناس بتصير تقول إنه في حدا فاضي لحدا ولا في حدا يعني إن كتير. كتير كتير. بتعرف إحنا انصدمنا في العيادات أول ما بلشنا نشتغل. كنا يمكن يعني مش متوقعين كل هالقد حيكون في تركيز على المواضيع الصحة الإنجابية والجنسية. وبلشت أنا قلت يمكن أنا عشان طوارئ محتاجة أعمل حاجة بنسميها يعني اللي هي التدخلات الأولية الطارئة فيما يتعلق بالصحة الإنجابية، اللي هي بدك يعني تحط أنت المينيموم بس. بعدين اكتشفت إنه في ناس بتتصرف عكس ما أنت بتفكر. يعني أنت بتفكر بمن إشي منهاجي، بس اللي على أرض الواقع كتير كتير مختلف. يعني إيش بدي أقول لك، أول ما بلشنا شغل كنت أقول يعني للفريق إنه إحنا بدنا نتعامل مع الحالات الطارئة. إحنا يمكن ما نتبع كتير الحوامل لأنه ما رح يكون في مجال. إحنا في حالة إمرجنسي أو في حالة طوارئ، أو ما رح يكون حتى في متسع للناس إنها تيجي وتطلب هاي الخدمة. بعد شوي صرنا سنشوف إنه لا، في سيدات حوامل بيجوا وبيطلبوا أدوية كنا نشوفها ما قبل الإبادة وبدهم يتبعوا. بعد شوي صرت أشوف سيدات جايين لموضوع اللي هو التحضير ما قبل الحمل، اللي هي رعاية ما قبل الحمل. فأنا يعني أنا شخصيا استغربت بعدين صرت أقول إنه هل في داعي نعمل زي خطة بنسميها اللي هي زي تتابعية أو خطة متابعة لهدول الناس؟ كان الفريق بيحكي لي لأنه في تردد، يعني في تردد واضح للسيدات إنه هم بيجوا، أو حتى للرجال اللي هم مثلا متغلبين في موضوع الإنجاب. فبقول لك أنا هلأ بهاي الفترة كأنها فترة يعني أنا قاعد بعد وقت، وليش لا، ليش ما أفكر في الموضوع؟ لأنه أنا مثلا مش قاعد بنجز إشي في حياتي يعني، وأنا بدي أشوف مثلا طفل أو ابن قبل ما يصير إشي مثلا أعظم من هيك. يمكن الأمور تكون أصعب من هيك. هلأ إحنا وضعنا أحسن، لأنه كمان إحنا ملاحظين يعني كل ما بيمشي أكتر في حرب الإبادة، كل ما بيمشي الوقت أكتر الظروف بتصير أصعب. فصاروا يفكروا من منطلق إنه يمكن هلأ أحسن من بعدين، يمكن بعد هيك نتهجر ما بنعرف وين. هلأ هذا الإشي اللي أنا بشوفه ويعني استغربته أكتر، اللي بصير حوارات اللي هو هلأ مش حدا فاضي لحدا، هلأ إحنا فترة نزوح، هلأ ما في بيوت، ما في مثلا أماكن مثلا بدي أقول لك زي زمان إنه مثلا الواحد له بيته له غرفته، الأواعي تبعت الأطفال، الأواعي تبعت هاي التفاصيل الصغيرة. في هذا الحوار بصير، بس أنا بقول لك هذا بصير من الناس اللي مرتاحين أكتر أو اللي ما بيفكروا أصلا في هاي المواضيع، فكأنه بيعطوا لحالهم تبرير إنه أنا لهيك ما بفكر، إنه ما بفكر في الإنجاب هلأ.
أنا هيك حسيت. أما اللي بيكون مصر إنه أنا أصلا كنت حاطط هاي البلان بغض النظر ما رح تيجي الإبادة ولا ما رح تيجي الإبادة، ما بتخيل إنه هذا العامل أثر كتير عليهم. انت معلش فصلتي بين جانبين، انه الناس اللي عندها بيوت مرفهة او عندها امتيازات اليوم ما بتقبل لا لا باتجاه بغض النظر. الانجاب، ولا لا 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 بقول جماعات؟ لك يعني هم بقول لك مثلا انه لانه ما في بيوت، احنا ما بنفكر في هذا الموضوع، احنا ما في مثلا غرف، ما في مثلا زي زمان وانا عايش مع عيلتي، بس ما في مثلا اللي هي التفاصيل تبعت الانجاب، اواعي الاطفال، اللي بقول لك الوضع الصحي في غزه مش تمام، في امراض، في نزوح مستمر. هلا هاي المبررات انا دائما بشوفها من الاشخاص اللي بيكونوا اصلا ماخذين القرار انه احنا ما بدنا ننجب، يعني هو بغض النظر يعني اوكي، او مأجل القرار بغض النظر في اباده ولا ما في اباده. هذا اللي لاحظته. بس شفت كثير ناس فكروا في الموضوع لانه هم اصلا كانوا مفكرين فيه ما قبل الاباده وهم ماشيين فيه، وتحديدا الاشخاص اللي كانوا اصلا متغلبين بالانجاب واللي بيحسبوا انه هذا الوقت هيو قاعد عم بمشي، يعني انا شو قاعد بعمل؟ ما عنديش اي انجاز ممكن اذكره الا هلا، مثلا الا هلا لو بدي اخذ انا القرار هذا حيكون اكبر انجاز بالنسبه لي. وحصلت، يعني أنا شفت كتير قصص من أشخاص بعرفهم أو أشخاص بيعرفوهم، ل... يعني لناس مقربين، إنه بقول لك أنا أقل ما فيها أنا بدي أشوف، بدي أعيش، يعني بدي أعيش تجربة إنه أصير أب أو أصير أم قبل ما أموت أو قبل ما يصير إشي تاني. طب فكان إشي بصراحة غريب بالنسبة إلي أول ما سمعته. هو شوي أنا بدي أجرب أفهمه بأسئلة صغيرة. الناس امم اللي كانت حامل ما قبل الإبادة وولدت، امم تجارب الولادة كلياتها كيف تصدرت وكيف طلعت، يعني لا تساعد على آه فكرة الإقبال على هذا الأمر أصلا. يعني هون في تحدي كتير صح. كبير من الأساس. هل تغير شيء اليوم عشان الناس تقبل على اللي أنت بتقوليه؟ لا بس أقول لك إيش اللي غير من التفكير أكتر. هلا التجارب ما زالت صعبة، قلت لك التحديات كل شوي بتصير أصعب، بس طول المدة للحرب خلت الناس تلاقي طرق بسيطة للتكيف وتتقبل أكثر موضوع إنه أنا لازم أعيش مع الموجود، لأنه ما يعني بعد هيك ما أنا مش قادرة أغير شيء، والمدة يمكن تطول أكثر. يعني بطل عندهم أمل إنه هي الحرب شهر شهرين وتخلص، وبقول لك أنا يمكن أصير زي أي دولة تانية فيها صراع، وهذا هو شكل حياتي، فمش رح أضل موقف حياتي مثلا سنة سنتين ثلاثة وأنا بدي أجيب طفل. فهو ما تغير إشي من التحديات قد ما هو تغير من جوا، كيف إحنا استقبالنا للعامل اللي هو عامل الإبادة أو اللي هي الأمور هاي التحديات، كيف إحنا صرنا نطلع لها. يعني أنا بدي أقول لك مثلا، أعطيك مثال كتير بسيط. زمان أول ما إجت الحرب، أول شهر شهرين، موضوع إنه مثلا المي بتقطع، الكهرباء مش موجودة، الإنترنت مش موجود، كنا يعني أول فصلة إنترنت أو أول فصلة اللي هي الاتصالات لما فصلت كلها في غزة، يمكن كلنا دخلنا في حالة من الرعب. كنا يعني مش قادرين نتعامل، كيف إحنا هيك صرنا معزولين عن العالم، كيف إحنا ما عندنا مي، كيف إحنا ما عندنا كهرباء مثلا. هلا ممكن أنا بقول لك ممكن تعدي أسبوع وأنت ما عندك مثلا إنترنت وتتعايش مع الموضوع عادي، لأنك مش صرت متقبل، بس صار عندك في اللاوعي إنه أنا في مرحلة ضغط نفسي طويل، قد يبدو مثلا أكثر من المعتاد، ويمكن يطول أكثر من هيك، بس أنا ما في إيدي شيء أغيره. هلا لو في إيدي أغير هذا الموضوع بقول لك ممكن أخذ يعني أكشن أو أعمل إشي يغير. بس بتهيألي الاستقبال لهذا العامل أو الاستقبال لهذه التحديات اختلف من شهر 10 لشهر 8، تماما اختلف. أنا لازم أشاركك شيء، إنه لما بحكي مع حدا بغزة عايش التفاصيل هاي، ولسه امبارح مرة تانية يعني واحنا بنسجل مع اسلام بدر، وهو بيحكي قاعد في اشياء اللي هو بتجاوزها، فبقول له على سبيل المثال فكرة انه المعاناة الناس اليومية، انه في فقرة المي هي مشكلة زي ما انت حكيتي، فكرة الانترنت امم انقطاعه هو مشكلة، بس بطل حدا يجيب سيرته، انه خلص هذا زي كأنه صار في نظام ناجح انك انت توفر عدد من لترات مي باليوم، مش مهم كيف، بس انك انت وفرتن بحد ذاتن خلص زي كأنه عملت
على تشيك ليست، حطيت نقطة. وانت قاعدة بتحكي لي بدي مش عارف إذا بتساعديني نطلع من شوي، إنه أنا بدي أسمع عن المي، بدي أحكي عن المي، وبدي تحكي لي عن الإنترنت، وبديش هيك نمرق عادي. فالنقلة من المرحلة تبعت إنه إنه الناس قررت تتكيف، أو بالنسبة لإلها بدها ترتبط بالحياة أو بدها تكون أب وبس، على مستوى شعور تمام، هذا على مستوى التحرير. بس باليوم يوم بعتقد كل فكرة الإنجاب فيها كتير ملفات. بتخصصك إذا بدي أسأل نعمل زوم إن كتير عشان أفهم فعليا، تفهميني يا حبة حبة، بما إنه الناس بتيجي وبتطلب مساعدة منك. واضح إنه كانوا بيعيشوا بظرف، كانوا في بيت، اليوم في خيمة إذا بدي أفترض هيك. كانوا بيعيشوا بظروف صحية، اليوم بيعيشوا بظروف تانية. كان في خصوصية، اليوم كيف فاهم ما عادش في خصوصية، ما فيش خصوصية. صح. فإذا بنفع فعليا تمسكي لي إياهم واحدة واحدة في ملف، مش الولادة والأطفال وفيش أواعي للطفل، لا، ما قبلها. عندي القرار لما الحدا بده ياخده وبده هذه الخلوة، بده هذه التفاصيل. الصبية بدها العناية، بدها الاهتمام. كيف بصير الاشي؟ يعني شو التحديات اللي هي بالصغيرة هذه اللي الناس بتطلب مساعدة منكم عشانها؟ شوف، أنا بحكي لك إنه مثلا عنا، أنت ذكرت 3 أشياء. أول شغلة موضوع الخصوصية، هذا يعني بستغرب كتير إنه كيف الناس بيلاقوا له حل. أنا نفسي أدهش من الموضوع، إنه كيف بيرتبوا أمورهم وبيتأقلموا وبيتكيفوا على إنه خلص إحنا بدنا نجيب طفل، أنا باخذ هذا القرار. هلأ هو بيرتبه بشكل شخصي، أنا ما بتدخل في هذا الموضوع. بيجي مثلا بحكي لي إنه أنا تمام، أنا في مكان، أنا يعني موافق أبدا، يعني مش مع إنه أنا مثلا أوقف عشان هلأ أنا عايش في خيمة، عشان أنا مثلا ما عندي أي هي الإمكانيات إنه أنا أخلف. تمام. انصدمت في إنه كتير ناس مثلا بتقول لك أنا عامل جنب الخيمة مثلا غرفة لإلي خاصة، أنا لو عايش في مدرسة أنا أوريدي ماخد صف لحالي أنا وعيلتي وأسرتي. في مثلا حدا حكى لي إنه كان في مدرسة كانوا عاملين فيها غرف يعني للي مثلا حابب إنه ينجب أو إنه مثلا يعيش هاي التجربة. فهذه صدمات كلها كانت في الميدان، وما كنت بفكر إنه الناس ممكن تتجاوز. تمركش عليها بحياتك، أعطيني كل صدمة حقها. كتير الموضوع يعني بتعرف أنا أنت مرة تانية أنت عم تحكي مع حدا من برا، يعني عموم التفاصيل هاي الغاية من الحلقة هذه إنه إحنا نخوض هذه التفاصيل، يعني فساعديني قدر الإمكان هيك تمركش عليها. كل واحدة هاي حلقة. تمام. أوكي تمام. بدي أقول لك مثلا مثال، في حدا كان يعني في إحدى الحروب، حتى على فكرة مش بس بحرب الإبادة، كان في مثلا مدارس معينة، المدارس بياخدوها كشلتر كمأوى للنازحين. تمام. فكانوا النازحين متفقين إنه إحنا يا جماعة في غرفة، في صف، هذا الصف للأزواج أو للمتزوجين في حال إنهم قرروا إنهم ينجبوا أو إنهم يعيشوا التجربة يعني الإنجابية أو الجنسية. تمام. فكان الغريب إنه كل المدرسة عارفة وكل العالم عاملة جدول يعني وبتتعايش مع هذا الموضوع تماما في ظروف الحرب. يعني أنا كانت يعني صدمتي إنه طب وين الخصوصية؟ هو بطل فيه خصوصية مبدئيا في الموضوع إذا كل المدرسة عارفة. فكان إشي غريب الصراحة. إشي تاني كنت بسمعه بالخيام مثلا، بالمخيمات أو بالخيم، إنه لازم يكون مثلا حدا يكون يا إما عامل له خيمة لحال، أو بتكون في خيم معروفة لو عائلة مثلا عندها مجموعة من الخيم مع بعض هم بمخيم، فبكون في خيمة أو بكون في مساحة خصوصية هي لموضوع الإنجاب أو لموضوع العلاقة الجنسية. فهذا الإشي الغريب إنه هذا الناس فهميني يا أكتر كيف يعني؟ كأنها غرفة خاصة، نفس فكرة الصف بس هي عبارة عن خيمة. يعني انت بتحكي لي يعني على مستوى خيال او على مستوى تصور، عم بفكر انه في كل حدا عامل مساحته داخل خيمته، بس انت اللي قاعده بتحكي لي اياه انه لا، في خيمه فيها اكثر خصوصيه. ممكن تكون هلا ممكن يكون مثلا الخيمه نفسها تبعتك، وممكن تكون انها خيمه منفصله على حسب كيف ظروفهم المعيشيه. الغريب انه الناس بتحكي في هاي المواضيع بشكل كتير صريح قبل عن يعني مقارنه في ما قبل الحرب، او مقارنه بانه كانه مثلا احنا في عادي. تمام. اللي هو انه احنا مثلا ما كنا قبل نتحسس من هاي المواضيع، فهلا انه انتم هلا مش عم تتحسسوا من هاي المواضيع، طب شو اللي تغير؟
فكان الإشي إنه يمكن الحاجة الماسة والفطرة أكتر كانت يمكن هذا منبع، أنا هيك كنت بشوف. زائد إنه المدة طولت، زي ما قلت لك إنه أنت بتحكي من شهر 10 لشهر 8، مش زي لما تقول من شهر 10 ل11 أو إنه أسبوعين حرب وخلص. فكان يعني في أكتر من عامل، وكمان إنه الناس فقدت كل شيء. يعني أنت لما تيجي تحكي مع حد إنه إذا مش فائد شخص أو مش فائد أولاده أو مش فائد زوجته أو مش فائد أي حدا من أفراد الأسرة، هو فائد بيته. فهو بقول لك أنا ما ضل إشي أخسره، فإنه أنا ما بعرف لإمتى بدي أضل عايش. فإذا هذا الإشي اللي أنا بده يبسطني، أو إنه أنا بدي أجيب طفل، أو إنه أنا بدي أعيش مع زوجتي بشكل شبه طبيعي، بدي أعمله. كان هذا يمكن أكتر تفسير ينحكى، إنه في مثلا شخص راح مع زوجته على الولادة لما ولدت يعني، وكان في عز القصف وفي عز اللي هو الاجتياح تبع مستشفى الشفاء. فهو بقول لك يعني كان بيحكي للي حواليه للنازحين إنه أنا يا عمي بدي أروح أشوف ابن قبل ما أموت، هو هلأ بده ينولد، انتوا شفتوا اولادكم، انا بدي اروح اشوف ابني قبل، وحتى لو بدي اموت بالمستشفى او لو بدنا نموت كلنا. وراحت ولدت مرته، قعدوا يومين تحت الحصار وبعدها روح. فكان هاي احدى التفسير اللي انا يعني بالنسبه لي كنت طب ليش؟ يعني انه كان ممكن يصير الموضوع في اي مكان تاني، مثلا كان ممكن تولد في اي مركز صحي. بس بقول لك انا خلص بدي اروح على المستشفى الوحيد اللي كان شغال في هذاك الوقت، يعني في وقت ما كان الشفاء شغال. يمكن هاي الأشياء اللي أكتر إشي بتنحكى لنا كتفسير، كأنه أنا يعني ما بعرف، يمكن في حاجات هم بيعيشوها أكتر في تفاصيل يومهم، بس يمكن هذا الإشي اللي هم بيصرحوا فيه لمقدمين الخدمة، عشان يمكن إحنا نقدر نفهمهم من هذا اللي هو المنحنى، ومن هذه الزاوية. اوكي. طب إسراء، من مكان تاني انت عم ربطت قضية قرار الولادة بالممارسة الجنسية، فاحنا قاعدين بنحكي انه حتى هذه الغرفة او المساحة هذه ارتبطت فعليا خلص فقط بملف الولادة، فصار لا فعل. مش شرط. مش شرط. لا مش شرط، بس هذا كان يعني مثلا السؤال اللي احنا بنسأله لما حدا يكون بده يجي يحضر الحمل، لما بده يعمل رعاية ما قبل الحمل. انت بتعرف يعني هو يعني اوكي في الوضع الطبيعي يمكن ما كانش وضعنا زي هلا، بس انه الست لما بتيجي بدها تحمل طبيعي انها قبل 3 شهور من انها تاخذ، او انه يعني فعليا تصير حامل، لازم قبل 3 شهور تعمل حاجة اسمها رعاية ما قبل الحمل. بهاي الفترة بتاخذ فوليك اسيد، بتاخذ شوية اللي هو تحضيرات، بتاخذ شوية تعليمات من مقدم الصحة. في الوقت هذا في ناس بصير موضوع الحمل عندهم مش بدون رعاية، وفي ناس بيجوا بيطلبوا هذه الرعاية اللي هي قبل ب3 شهور. فلما إحنا نسأل إنه هل في مساحة، أو هل في ظروف مهيئة، ويمكن هذا الإشي بدي أقول لك مش الكل بيسأله، بس أحيانا فضول مقدم الصحة بيسأل هذا السؤال. فبقولوا لك إنه إحنا لأنه قررنا ننجب، إحنا بندور على هاي المساحة، بس مش معناته إنه هو سبب، أو يعني بدي أقول لك وجود هذه المساحة الخاصة هو سببه عشان الإنجاب. لا، كمان في اللي هو الفطرة، يعني في كتير أسباب ممكن يعني يبررها الشخص إنه لا أنا بدي أعيش حياتي بشكل شبه طبيعي، لأنه أنا شايف إنه الحرب طولت، أنا مش مبسوط، أنا خايف يصير إشي إلي، خايف يصير إشي لزوجتي لأولادي. حيعطيك كتير أسباب تبرر إنه تمام أنا يعني إشي هذا زي ما بقولوا حق طبيعي وإنساني. اوكي. وفي اولويات، مثلا لما بتحكي لي على جدول في مراكز الايواء، بتقدر تتخيل او بتعرف التفاصيل على اولويات او على شيء؟ صراحة يعني ما سألت في موضوع الأولويات قد ما أنا لما استغربت قالوا لي إنه هو مش لحدا معين بكون، بس بكونوا عاملين زي جدول، وكل يوم مثلا حدا. هلا ما بعرف داخليا ايش كان يصير بناء على ايش كانوا يختاروا اللي هو الكابلز او الاشخاص، بس هذا الاشي كان موجود. هلا كيف يدار؟ يبدو انه يعني بيكونوا يعني زي في لجنة، او اصحاب اللي هو الموظفين المدرسة هاي نفسها، او الاشخاص اللي اصحاب الفكرة هم اللي بيديروا هاي الفكرة. انا هذا الاشي اللي وصلني. نفس الاشي بتهيالي كمان في المخيم يعني. طيب، إذا بدنا نرجع فعليا ما قبل قرار الإنجاب، وما قبل يعني هذه المساحة كلها، على افتراض إنه في مساحة الممارسة الجنسية، وبدي أرجع فيها لورا كمان. قرار الولادة بحد ذاته كيف بنعرفه بالظروف الطبيعية إشي كتير صعب.
يعني بعبر عن مشاعر ما إحنا كيف منشوفه. فاليوم في شكل نقاش بالعالم كله إنه لما بدنا نحكي إنه أنت جاهزة للأمومة أو مش جاهز، أو أنا جاهز لأنه يكون عنده طفل أو الأبوة. وبعتقد بحالة الإبادة في مصفوفة مشاعر أخرى، يعني ذاتها نفسها، بس في كمان مصفوفة مشاعر إضافية، منها التعلق بالحياة، بس كمان في إشي تاني النقيض لإله. ممكن هيك تحاولي بس تساعديني أتواصل مع هذه المصفوفة من المشاعر عشان أعرف إنه القرار أو قرار الولادة أو قرار الإنجاب شو خلفيته النفسية والعاطفية. هلا إذا بنحكي عن سيدات خلص حملوا وبدهم يعني ينجبوا بالحرب، أنا صراحة ما شفت حدا مرتاح كتير في القرار. يعني عشان أقول لك بشكل صريح، مخاوف السيدات وأهاليهم وأزواجهم في قرار الإنجاب في الحرب كتير أكبر من ما قبل الحرب. هذا إشي واضح وملموس حتى في الأشخاص المتعلمين. يعني أنا شفت حتى زميلات إلي هم في منهم دكاترة، في منهم صيادلة متعلمين، ومش بس بالحقل الطبي. كان بالنسبة لهم إنه هي أوريدي كانت حامل وإجت حرب الإبادة وكان مضطرة إنها تولد يعني في الحرب. الموضوع أبدا ما كان سهل. كان كل متفق إنه يمكن هذا كان أصعب إشي ممكن تمر فيه، أصعب من إنها مثلا لو ما خلفت في الحرب. كان هذا الإشي واضح وصريح، وهذا الإشي حتى سمعته من أشخاص تانيين إنه اوريدي جابوا أطفال وبظروف يمكن ظروفهم الاجتماعية صعبة قبل الحرب، بس كون إنهم هم عارفين إنه النظام الصحي متهالك وإنه إحنا فترة نزوح وإنه كل هاي التحديات وإحنا مش ضامنين حياتنا فعليا، وهي ما بتعرف إذا رح تقدر تكمل أصلا مع هذا الطفل أو الطفل هذا يكمل. يمكن أنت كمان سمعت في قصة جمانة والطفلين التوأم من شيء أسبوع تقريبا كان هذا الموضوع. فأنا بتهيألي هذه القصة كمان زادت مخاوف أكتر السيدات اللي رح ينجبوا بالحرب تماما. يعني بقدر أحسم لك الموضوع بنسبة كبيرة، بنسبة كتير عالية، لأنه يعني ما في إشي ممكن يعني يهدئ من روع، أو ما في إشي ممكن يشيل هذا التحدي عن السيدات. بس زي ما قلت لك برغم هيك حتلاقي ناس بالنسبة لهم كل الأولويات هاي وكل المعايير اللي كانوا يفكروا فيها ما قبل الحرب انهدمت بسبب حجم الضرر الكبير اللي صار، وإنه هم فعليا صاروا حاسين حالهم في العالم لحالهم، وإنه هذا شكل الضرر النفسي أو حتى الضرر اللي بيصير عليهم كبير لدرجة إنه إحنا ما رح نقدر نتعامل معه إلا إذا خلص، وإنه أنا مضطرة أتعايش مع هذا الإشي ويمكن يجي أصعب من هيك. فيمكن عشان هيك أخذوا قرار إنه حتى لو بده يكون صعب إني أنجب بالحرب، أنا محتاجة مثلا هذا الطفل أو أنا بدي أعيش هذا الإشي بدي أعيشه. ولكن هذا ما بيقلل من صعوبة الحدث على الأم وقت الولادة. كتير سمعت قصص حتى من زميلات إلي إنه اضطرت تولد في الخيمة، اضطرت تولد في المستشفى، وبعد ساعة أو ساعتين طلعوها من المستشفى لأنه ما في مكان، لأنه أنت في لود كتير كبير على المستشفى وهذا أصلا طوارئ. خلص دوري على مكان تاني أنت يقدم لك اللي هي رعاية ما بعد الحمل. لولا إنه مثلا بتقولك إنه أنا زوجي طبيب أو كان في ممرض ساكن جنبنا في الخيمة اللي جنبنا قدم لي الرعاية، كان أنا الله أعلم كيف كان وضعي. ظروف الشتاء كتير كانت صعبة بالخيم، وكتير ستات اضطروا إنهم يولدوا في ظروف الشتاء وأطفالهم مرضوا وتعبوا بسبب اللي هو المطر، بسبب المي، بسبب إنه المي بتدخل على الخيمة والبرد الشديد. هاي كلها ما بتقلل أو يعني ما بتخليني أقول إنه أوكي إحنا بدنا ننجب، أو الأهل غزة إنهم قرروا ينجبوا إنهم ما رح يعانوا في الإنجاب أو في وقت الولادة. ما بتخفف، بس أنا بقول لك يمكن هم تجاهلوا هذا الإشي، أو بقول لك لوقته فرج، لوقته يمكن تكون مخلصة الحرب، يمكن أنا أكون كويسة، يمكن يكون مثلا في مستشفيات أكتر، ولكن هذا ما بخفف من حجم التحديات اللي بيواجهوها. طب إذا بدي أرجع لسه كمان مرة تانية أضل ما قبل الولادة، في أشهر طويلة تحتاج المرأة لرعاية على مستوى نفسي وعلى مستوى صحي وعلى مستوى تغذية، على كافة المستويات. ممكن تحكي لي يعني، لأنه من بعيد اللي أنت بتقولي لي هو نقيض فعليا الثلاثة هدول، يعني ولا تغذية زي الخلق، ولا ظروف صحية زي الخلق، ولا ظروف نفسية زي الخلق. صح. لحدا جاي هيك من كوكب تاني بتطلع هيك. بس إذا بدك تقولي لي فعليا أنه
إنه شو الظروف اللي عم بتعيشها أصلاً. وبعتقد مرق وقت اللي النساء يتبادلوا هذه الخبرة أو امم يتبادلوا المشاعر هذه. فاللي داخلة على ملف الولادة أو على قرار الحمل، العفو، هي عارفة فعليا أو مقدرة على الأقل شو صعوبة وتحديات الإشي. الإشي صعب. مش سهل، مش سهل ابدا. الإشي يمكن اللي بهون هلا على السيدات اكثر انه صار في وعي مقارنه قبل يعني بدايه الحرب. يمكن ما كانوا عارفين لوين يتوجهوا الا مثلا للإشي اللي هم بيعرفوه. هلا شكل المنظومه الصحيه شوي تغير لانه صار بيعتمد اكثر على المؤسسات الدوليه ومؤسسات اللي هي الانسانيه اكثر. فصاروا الاشخاص او المقدمين الرعايه في هاي المؤسسات بيحاولوا انهم يركزوا على هاي التحديات. يمكن هذا اللي شوي تغير. بس صاروا السيدات بعد فترة من الحرب، بعد شهور من الحرب، مدركين إنه في مؤسسات بتقدم دعم مثلا صحي، في مؤسسات بتقدم لك الدواء الفلاني، في مؤسسات رح تعطيكي لو موضوع التغذية أو رح تعطيكي مثلا استشارات صحية. يمكن صاروا شوي واعيين إنه النظام الصحي تغير عن ما قبل الإبادة. وزي ما قلت انت نقل التجارب ما بين بعض، يعني لما ست تولد وتحكي لست تانية هي حامل كيف هي مرحلة رحلتها، رح تتعلم. الشخص الثاني رح يتعلم شوي من اللي هو الأخطاء أو الحاجات اللي راحت مثلا عن بال السيدة هذيك. رح تعرف تكون حاطة خطة بديلة، إنه أنا وين بدي أولد. طب أنا أوكي حتى لو بالشهر الثامن أنا عارفة حل رح أولد في المستشفى هذا، بس افرض إحنا أخلينا رح أروح على المستشفى الفلاني الثاني، أو رح أروح على العيادة الفلانية اللي هي بتتبع لمنظمة مش عارفة إيش. فيمكن هو هذا الإشي اللي بخفف أو بخليهم يعرفوا إنه أوكي في تحديات في الثلاث نقاط هدول، ولكن في لسه شوية دعم موجود. بس هذا برضو ما بيخفف من شكل المعاناة. زي ما قلت لك، الحاجة للإنجاب ممكن تخليهم يتجاوزوا هذا التحدي. يعني موضوع إنه أنا مثلا إلي مثلا 10 سنين بحاول أنجب وأنا مش قادرة أجيب طفل، وصار عندي اللي هو حمل في الحرب، رح يخليني أعمل المستحيل كأم أو حتى كأب، حتى أقدر أقدم له اللي هو المينيمم من الرعاية عشان أقدر أكمل الحمل. فيمكن كمان موضوع الحاجة له كتير دور كبير في إنهم يتجاوزوا شوي من التحديات هاي. ولكن الظروف غير مثالية أبدا أبدا أبدا. زي ما قلت محاور كتيرة، حتى محاور اجتماعية. يعني إذا أنت بدك تقول عن موضوع السيد الحامل هلأ مثلا بتتعرض لعنف، بتتعرض لعنف. السيد انت معلش بدي اقاطعك، انا اسف. بيجيك كتير سيدات وبتتعاطي معهم، تعرفي اسمائهم، تعرفي بروفايلاتهم. بنفع نطلع يعني نطلع شوي من سياق التحليل وتعطينا تساعديني اتعاطى مع شخصيات، مع قصص انسانيه موجوده؟ لتجارب ناجحه ولا فاشله؟ لا الاثنين. يعني هو يعني مش مش تمام. هو واحنا مش الواحد صراحه بتدكس يعني. لا بشوف كتير قصص. يعني بيحزن أكتر من إنه بحسها. حتى لو يعني خليني أقول لك نجحت هذه اللي هي موضوع الإنجاب أو الحمل بالنسبة للسيدة، بس بيزعل عليهم شوي. يعني إجتنا حالة، إجانا أب ل... لأطفال لسه ما كانوا وقتها مولودين. كانت زوجته حامل بثلاث أطفال عاملين زراعة لحتى ينجبوا. هذا الكلام في شهر يمكن 3 أو شهر 4. كنا في رفح لسه ما كنا طالعين من رفح. وكان عارف إنه هاي المنظمة دولية ويمكن تساعدني إنه أنا زوجتي هي رح تولد ومفروض تتحول برا غزة. كان المعبر لسه برضو أموره شوي في موضوع التحويلات ماشية نوعا ما، ولكن بعدد كتير بطيء من اللي هو المرضى. فإجا بقولنا إنه أنا زوجتي بالشهر السابع رح تولد، وأنا مش عارف إيش أعمل. إذا ولدت هون الحضانات ممكن ما تكونش يعني كفاية إنه تخلي الأطفال يعيشوا. فأنا ما بعرف إذا كيف أنتم بتقدروا تساعدوني. أمورهم تمام، كان كل تخوفه إنه هم كيف يولدوا يعني في غزة، لأنه ظروف مش مهيئة. أعطيناه كذا اللي هو آلية كيف هو لمين يتوجه، وكيف أنت إذا بدك تروح تعمل تحويلة أو إشي. وتحولت الحالة وسافرت. يعني إنه ما بعرف هل هي ولدت في مصر أو ما تبعت بعد هيك. بس أنا الغريب بيومها يعني استغربت إنه كيف أنا لو كنت مكان هاي السيدة، يعني إنه أنا عاملة زراعة ل3 أطفال وماخدة كل يعني ماشية في هاي الرحلة، ويوم ما بدي أولد بالحرب فعليا.
فكان الموضوع كتير كتير يعني صادم بالنسبة لنا، اللي هو لو لا سمح الله حدا صار له إشي هي رح تحط أو يعني حتنسى موضوع إنه مش كاتب لهم ربنا عمر، فحتقول لك إنه هم لأنهم ولدوا بالحرب. بس في قصص كتير صراحة كمان بتكون يعني ملهمة. خلينا أقول لك إنه أطفال خدج ولدوا في غزة وكانوا نفس الإشي اللي هو توائم أو ثلاثة أو طفلين مع بعض، وهدول الأطفال اسم الله يعني إلهم يمكن 4 أو 6 شهور تمام أمورهم وصاروا شبه طبيعيين. فهذا الإشي يمكن اللي بيخلي أهل البلد إنهم يحكوا إنه فيش معايير، إنه ربنا اللي بيسهلها معانا. إذا بدها يعني تسلك الأمور بتسلك، إذا بتتسهل بتتسهل. طب أشرتي لي قبل شوي لإشي، وأنا قبل ما أقاطعك على قضية إنه في عنف، إنه المرأة آه الحامل بتتعرض لعنف. أنا هذا أي الإشي نوع كنت من بدي أنواع أحكي عنه العنف؟ كمان. شوف، هو يعني خليني أبلش لك من يعني من نقطة تانية ونحكي في موضوع العنف. قرأت آخر إشي إنه كان في زيادة في حالات الإجهاض نسبة 300% في قطاع غزة فترة الحرب. فكان إحدى التحليلات إنه هم بيتعرضوا لستريس بسبب الحرب، بيتعرضوا اللي هو حركة النزوح اللي هي اللي بتكون عنيفة. فهو هذا الإشي بخلي السيدة إنه ما تقدر يعني إنها تتحمل الحمل، أو نقص الأدوية، أو حتى الأمراض اللي طلعت في الحرب. وكمان في له دور اللي هو العنف اللي بيمارس على السيدات. فلقيتها للأسف التفسير اللي أكتر إشي انحكى فيه هو برضو مش بعيد كتير عن ظروف الحرب. مش بسبب زي ما كنا زمان نقول إنه هي ممكن تتعرض لعنف من حدا عنده نقطة قوة أكبر منها، زي مثلا زوجها أو حدا شخص تاني مثلا ممكن يمارس عليها العنف في الشكل الطبيعي اللي إحنا كنا نشوف. اللي بيصير في الحرب إنه النزوح المستمر والتكدس السكاني في مكان كتير صغير بخليها تتعرض لأكثر لصراعات مع أشخاص تانيين. هم الأشخاص ممكن ما يكونوا أقوى منها مثلا، بس لأنه هي حامل أو لأنه ظروفها بتكون صعبة ممكن هذا الشخص المعنف ما يكون زوجها. عشان كمان إحنا ما نظلم الرجال في موضوع الحرب لأنه هم بكفيهم اللي فيهم. فيمكن اللي بيسمع بقول لك ما أنتم مجتمع مثلا مش كتير متقدم فإنه طبيعي يبلش هيك عندكم. لا، هو ظروف أكتر كانت الغير طبيعية اللي هي بتعيش فيها بتعرضها لعنف. هلا مين الشخص المعنف؟ قد يكون زي قبل ما قبل الإبادة، قد يكون أشكال أو أشخاص جداد دخلوا حياتها. قد يكون مقدم رعاية صحية، قد يكون حدا بيعطيها مساعدة بس مثلا بطريقة مش إنسانية مثلا، أو مثلا قد يكون الحدا جارتها أو جارها اللي ساكن في الخيمة اللي جنبها مثلا. بس الظروف اللي هي الغير طبيعية اللي انحطت فيها خلتها تتعرض للعنف. هلأ ليش بنقول السيدات الحوامل أكتر؟ لأنه هم في حاجة أكتر لرعاية، سواء رعاية نفسية أو صحية أو حتى اللي هو اجتماعية. إذا بدي أسألك، بدي أكمل معك بنفس الفكرة. امم وأسألك على قضية الحاضنة الاجتماعية. يعني لما أنت بتحكي لي أنه في سيدة حامل موجودة في مجمع خيام أو في امم مساحة خيام أو في مساحة نزوح أو مركز إيواء، بكون في دعم اجتماعي لإلها ولا مستنكر مستهجن فكرة أصلا حملها؟ لا يعني شوف، المجتمع عندنا شوية لسه محتفظ في هاي صراحة التقاليد. حتى لو ما كان مثلا اللي حواليها في حاجة هلأ كويسة عندهم اسمها لجنة الحي أو لجنة المخيم. يعني تقريبا ما في مخيم ما إله زي مختار أو حدا رئيس اللجنة. وهذا الشخص أو هاي اللجنة هي ممكن تقدم اللي هو الدعم الاجتماعي أو اللي هو التوجيهات لسكان المخيم. غير إنه أنا بدي أقول لك الأسرة بتكون يعني لسه شوية إحنا في شوية اللي هو ترابط أسري برغم كل إشي بصير لأنهم عايشين مع بعض غالبا. وطبعا في كتير ناس من المؤسسات بتنزل على الميدان، بتنزل ما بين هاي المخيمات وبتسمع السيدات. ويمكن أنا بدي أحكي لك كمان الذكور شوية منسيين في موضوع اللي هو الدعم النفسي والدعم الاجتماعي. لأنه أغلب المشاريع اللي هلأ بتيجي اللي هو لدعم المرء تكون أكثر لدعم السيدات تحديدا. إذا كانت السيدة هاي هي اللي بتعيل الأسرة، إذا كانت هاي السيدة مثلا عندها مشاكل جسدية أو صحية، فبتحس دائما التركيز على السيدات في المشاريع اللي هي الإنسانية.
فموجود الدعم، ومش حاسة إنه يعني واجهنا ناس مثلا لحد الآن إنه استهجنت فكرة إنه هي حامل أو إنه هي مثلا بدها تنجب، لأنه زي ما قلت لك هاي فكرة مجتمع ككل، والكل تقريبا بيشارك أفكاره مع بعضه. وأقول لك أهل غزة بحسوا حالهم دائما في كوكب لحال، في زون مختلفة. يعني إنه العالم، إحنا عارفين إنه العالم برا بعيش إشي مختلف عنا، فإحنا عنا أفكارنا وعنا الايدنتيتي تبعتنا وعنا اللي هو المعايير تبعتنا، وما يمكن كل العالم مختلف عنها لأنه ما بيعيشوا ظروفنا. فهم يبدو أنه في قبول على بعض الأفكار اللي هي اللي بتشارك مع بعض. هذا تحليل من عندك ولا في حالات عينية يعني بتستحضريها وبتعطيني خلاصتها؟ يعني صراحة لا، مش شخصي كتير التحليل، لأنه لما كنت أدخل مثلا في نقاشات مع ست مثلا بدها تتزوج أو إنه بدها تنجب، فكان الإشي إنه مدعوم من العائلة أكتر، إنه ليش لا. هلا طبعا حتلاقي ناس ضد الموضوع، بس أنا بحكي عن اللي هو المحيط اللي حواليها، إنه ليش لا إنه تتزوج أو بالعكس تجيب أطفال في، حتى لو يعني هو بقول لك هذا الوقت محسوب عليها، فإنه وهي صغيرة هلا، فإنه ليش لا. فبتحس إنه هاي الأفكار بنحكى فيها على المستوى حتى مش الفردي، على المستوى العائلي والمجتمعي، لما بتتشارك أكتر مع اللي هو المحيط. طب هذا مش بتناقض مع اللي قبل شوي حكيتي لي إياه إنه في 300% حالات إجهاض ما نتيجة بقول لك هذا عنف الإشي جزء الغريب، منها هذا الإشي يعني الغريب ما هو إنه في واحدة إنه من التنتين لازم ينفوا التاني. شوف، بالعكس هذا بيؤدي إلى إنه يكون في إجهاض أكثر. يعني أنت طالما الإنجاب مكمل في هيك ظروف صعبة، فطبيعي إنك تلاقي إنه في 300% من الحالات الإجهاض. بس إذا أنت بدك تقلل من نسبة الحمل في هيك ظروف، مش رح تلاقي الإجهاض في هاي النسبة. لا مش فاهم. تمام، هلأ الإجهاض بتكون الست حامل، مزبوط؟ تمام. فهو دليل انه في يعني في حمل عماله بصير، ففي حمل حتى لو انه مرغوب فيه او غير مرغوب فيه بغض النظر. تمام، بس انه هل هذا السيدة بدها حمل اول؟ بعيدا عن تشخيص حجمه. يعني تمام. انه في حالات هون احنا تجاوزنا انه مش معناش نسب، معناش ارقام لا قديش في اقبال او استطلاعات راي اللي بتحكي على هذا الموضوع، بس صارت في حالات من اوفر اول من مجموع الحالات اللي الحمل اللي عم بتكون في 300% اجهاض، هيك عم بتحكي لي. تمام، ما هو انت لانه فكرة الحمل والانجاب مكملة، وانه ما في نية. خلينا اقول لك، هل النية الكبيرة من عند السيدات او النسبة الكبيرة انهم ما يحملوا او انهم يوقفوا مثلا موضوع الانجاب، فطبيعي انك تلاقي النسبة الكبيرة هاي من الاجهاض لانه عم بصير حمل. مزبوط. هلا بدي ارجع لها انا عن جد، يعني هسا مش عارف ايش صار معي، بس شوي اللي عم تحكيه صعب علي اتصور، فبدي افهمه. تمام. بدي أكمل. إذا أنت قاعدة بتحكي لي فعليا إنه صارت الإجهاض نتيجة واحد من الأسباب اللي هو قضية العنف، ولما حكيت العنف حكيت إنه في عوامل سابقة موجودة أصلا اللي هي موجودة في المجتمع، وما بعد الحرب ظهر عوامل أخرى. ذكرتي مزبوط. حدا واحدة في خيمة من حواليها، أو واحد بمساعدات، أو واحد بلجنة، ولا واحد عنده سلطة عليها أو كذا، بمعنى تمام. ازدادت عدد السلطات على المرأة في هذا الوقت. تمام. تمام، وبحالة بظل حاجتها. وبمارسوا فعليا العنف على المرأة فعليا عموما، وعلى المرأة الحامل اللي بيؤدي للإجهاض. احنا هيك متفقين؟ تمام. تمام. ومن مكان تاني بتحكي لي انه فكرة الحامل، يعني انا لما بحكي فكرة الحامل انه الست الحامل عادة الناس بتحط لها كرسي، بتهتم فيها، بقدروها، بيحترموا. ومن هون انا باجي باخد فكرة التقدير او الاحترام او النظرة الإيجابية تجاه المرأة الحامل. الآن اللي أنا سألته على قضية الاحتضان أو الحاضنة الاجتماعية لهاي المرأة الحامل، ما كانش نقاش مؤسسات، نقاشي أكتر إنه بجرب أشوف قديش الست الحامل وهي ماشية وبطنها واضح، إنه قديش بتلاقي دعم، قديش بتلاقي تسهيلات، قديش بتلاقي كذا. حكيتي لي أنت إنه موجود الدعم وموجود بس هذا الحاضنة. ما بخفف من الإجهاض. ليش؟ لا، هذا ما رح يخفف من نسبة الإجهاض، لأنه في عوامل كتير تانية أكبر من الحاضنة الاجتماعية. أنت بتحكي عن ستريس مثلا، أنت بتحكي عن الامرأة بتعيش 24 ساعة من الضغط النفسي بسبب الحرب. ممكن ما يكون بسبب إنه أسرتها منيحة أو أسرتها مش منيحة أو إنه مثلا المجتمع مش كويس. إحنا حتى الأشخاص اللي بنقول عنهم مش مرتاحين نقاشنا وهم عايشين وكذا، مش نقاشنا أحكام. هلا مش نقاشنا أحكام، بس نقاشنا بقول نفهم. لك نسبة الضغط النفسي اللي هي بتتعرض له
أكبر بكتير من الحاضنة الاجتماعية أو المجتمعية اللي هي بتاخدها، أو شكل الطبطبة اللي هي بتاخده، أو شكل المراعاة اللي هي بتاخدها. بس هي بتعيش كمان صراعات تانية، قد تبدو هذه الصراعات هي سبب الإجهاض أكثر من أي سبب آخر. وكمان أنت بتحكي عن أمراض ظهرت، يعني إحنا ما كنا زمان نشوف أمراض، ما كناش نشوفها يمكن إلا كل وين وين. أنت هلأ مثلا بس تحكي عن سيدة حامل بتمرض في الكبد الوبائي، زي شربة المي صار الموضوع هذا، فهذا سبب إجهاض، سبب حتى وفاة. ففي عوامل أخرى أقوى من الحاضنة الاجتماعية إيش كمان؟ اللي لها علاقة في الإجهاض بتقصد. أنا بشوف إنه الضغط النفسي أكبر عامل، بشوف إنه الأمراض إلها دور كمان، وبشوف كمان إنه نقص الغذاء والأدوية برضو له دور محترم. زائد إنه إحنا في عنا منظومة صحية متهالكة حاليا، يعني مش يعني الإشي اللي إحنا بنعيشه تماما مختلف ما قبل الإبادة. حتى لو في مؤسسات بتدعم، حتى لو في مؤسسات بتقدم خدمات، بس أحيانا كمان المؤسسات هاي بتوصل لمرحلة إنه إحنا مش قادرين، لأنه فيش عنا أدوية كفاية، فيش عنا معدات طبية كفاية. طيب، وصلنا عند مرحلة ال يعني بتعرف أنا صرت أحكي زيك، لأنه أنت قاعدة بتحكي عن علمية الإشي، أكتر. لا بتحكي عن الإشي بشكل عملي، فأنا صرت أتجاوز. وأن أنت بتحكي لي هسا يعني عادة أنا بدخل بالتفاصيل، بس برمجتيني معك يعني إنه تمام. الضغوطات النفسية على افتراض إنه هاي متعارف عليها أو يعني مفهومة إنه لحالها يعني تمام، هيك. يعني خلص، إنه لأنه إحنا بعيش الإشي، فبتهيألي الشخص التاني فاهم علي. طيب، إذا بدي أمسك تمام. ملف التغذية أصلا خلال الحمل بحد ذاته امم. مع امم. الصعوبات الموجودة اليوم، يعني هذا بصعب على المرأة وبصعب على الجنين، وبقلل فرص إنه يعني تصير الولادة بشكل سليم لاحقا، صح؟ وبيعمل طيب. مضاعفات ممكن للسيدة وقت الولادة. ممكن يعمل حتى مضاعفات تغذوية للطفل. يعني أقول لك، آخر مرة كانوا ملاحظين في وزارة الصحة، يعني في غزة، وحتى المؤسسات اللي بتشتغل بموضوع الصحة الإنجابية، إنه إحنا بطلنا نشوف أطفال كبار في الحجم، أو إنه بيج بيبيز، أو إنه الأطفال اللي هم وزنهم زايد عن الطبيعي. هلا أنت مم. بتحكي عن الطفل إنه هو مثلا كبير أو وزنه كبير لما يكون وزنه أكثر من 4 كيلو، وكنا نشوفهم عادي طبيعي، إنه أنت بتشوف بنسبة معينة من الأطفال بيكونوا حجمهم كبير. بس في الوقت هذا تقريبا ما يعني شبه معدوم إنه أنا بشوف أطفال أكثر من الوزن الطبيعي. قد يكون حتى نسبة الأطفال اللي بنولدوا بولادة مبكرة، أو اللي هو بوزن أخف، كتير كتير نسبة عالية. هلأ أنا ما عندي رقم صراحة، لأنه في كمان مشكلة في موضوع اللي هو جمع الداتا في القطاع، لأنه بصير في كتير اللي هو تدمير للبنية التحتية، وحركة النزوح كمان بتخليك تفقد كتير من الداتا حتى لو كانت ورقية. آه، ولكن كان أكتر إشي ملاحظ إنه إحنا بطلنا نشوف أطفال شبه اللي هو طبيعي وزنهم وقت الولادة تحديدا. طيب، وصلنا مرحلة الولادة، بعرفش إذا قفزت على إشي، أنا قفزت على إشي. آه، خلينا نمشي في موضوع اللي هو نمشي بالرحلة، وإذا أنا تذكرت إشي برجع بقول لك، لا حتى بس لو أنا إشي لحد شخصي. الولادة في إشي فاتني، لأنه أنا أنا آه، أنا أنا معترف إنه ما بعرف. يعني أنا مركن ما عليك إنك حكينا، تحكي لي يمكن كل شيء. ما حكينا عن موضوع اللي هو حالات اللي هي بسموها اللي هي تنظيم الأسرة أو تنظيم الحمل. هاي حتى ما قبل الحمل والولادة، يمكن ما حكينا عن هذا الموضوع أكثر. احكي اللي لي عنه، هو تفضلي. موضوع تنظيم الأسرة زمان في غزة كان يعني يعني بدي أقول لك، ما قبل الإبادة كان اللي هو الناس برضو في ديبيت إنه إحنا يا عمي في غزة لا إحنا مش مع تنظيم الأسرة، وإنه إحنا بتلاقي ناس إنه بتعمل بس عشان تعمل سبيسينج ما بين الطفل والتاني، وإنه هاي كلها أجندة، وإحنا مفروض نكون مجتمع منجب أكتر، على أساس إنه إحنا مفروض يعني أصحاب الأرض ونكون أكتر موجودين في البلاد. ويمكن كمان هذا الشيء ملحوظ بالأرقام، إنه مستوى الإنجاب في غزة، أو نسبة بنسميها إحنا اللي هي معدل الإنجاب، أو معدل اللي هو، يعني هو إذا أنا فاكرة الاسم هو هيك نمو. صح؟
كان الأكبر من إسرائيل، وهي كان يعني زي ما تقول يعني خلص هدف سامي بالنسبة للفلسطينيين. وإحنا دائما بكون 3.5 وأكتر، في إسرائيل 3. فدائما الناس إنه إحنا ضد موضوع اللي هو تنظيم الأسرة. يمكن بتلاحظ إنه الأشخاص اللي كانوا يمشوا في هذا الموضوع أكتر الأشخاص المتعلمين، الأشخاص اللي بدهم يعملوا السبيس هاي ما بين الطفل والتاني وياخذوا راحتهم أكتر في إنهم يربوا الطفل أو يديروا بالهم على صحته أكتر. في الحرب لاحظت شغلة، إنه أول الحرب، أول كم شهر من الحرب، خليني أقول لك أول 6 شهور من الحرب، كان هذا الموضوع في زي دروب أو في فقدان عند السيدات، لأنه ما كانوا عارفين لوين يتوجهوا لحتى ياخذوا هذه الوسيلة لمنع الحمل. لأنه هم بالأول كانوا الأشخاص اللي أوكي ماشيين في هذا الموضوع ما كانوش عارفين إنه أنا كل شهر مثلا أنا لازم أروح على العيادة أخذ حبوب أو أخذ نوع معين من اللي هي الوسائل وأمشي عليها وبتبع كل شهر أو على حسب الوسيلة. فكنت ملاحظة إنه أغلب السيدات المترددات بيجوا يتبعوا موضوع تنظيم الأسرة اللي هم أوريدي يعني كانوا ملتزمين في الموضوع أكتر من السيدات الحوامل. هلا بعرفش إذا هذا الموضوع له علاقة في يعني الفترة هاي صرنا بنشوف إنه السيدات الحوامل صاروا أكتر من قبل. يمكن أنا بعزي الموضوع إنه هم في الفترة هذيك صار في حمل في أول الحرب تحديدا، ما كانتش هالقد حركة النزوح موجودة. إذا بدنا نرجع لموضوع الخصوصية، إذا بدنا نرجع لموضوع التغذية ونرجع لموضوع اللي هو شدة الحدث أو طول المدة، كانت أخف قبل. فيمكن أنا بقول يعزى هذا الموضوع إنه ما كانش موضوع تنظيم الأسرة موجود. ويمكن في غزة كمان مصطلح إنه هذا الحمل مرغوب فيه أو مش مرغوب فيه مش كتير متدارج زي في الدول الثانية. إنه لما تيجي تحكي إنه أنا هذا الحمل أنا بدي أخطط له وأنا بدي إياه وأنا بدي أكون مثلا أجيب رقم 2 أو رقم 3 في الأطفال في السنة الفلانية، هذا يمكن مش كتير متدارج أو دارج عند الآباء والأمهات، قد ما هو إنه خلص يعني هو صار حمل فأنا ما رح أفكر بأي شيء غير إنه صار الحمل، خلص أنا يعني رح أرضى في هذا الموضوع. هذا الإشي اللي لاحظته أكتر. هلأ بالفترة هاي الناس وعيت أكتر إنه يعني لوين الخدمات تقدم، لوين أنا بدي أروح أخذ الوسيلة ومكمله. ما بعرف الفترة الجاية شو حتحكي الأرقام أو شو حتحكي اللي هي الإحصائيات، هل إلها علاقة عن جد بإنه عرفوا وين شكل الخدمة أو عرفوا يتعايشوا مع الموجود حاليا بعد ما قرروا إنه تمام أنا بدي أجيب طفل أو بدي أمنع اللي هي الحمل. فهذا كان إشي برضو ملاحظ يمكن شفته كتير في الشغل. هلا بالشغل عندكم في ناس بتيجي تطلب موانع حمل؟ من ضمن الخدمات اللي احنا بنقدمها، يعني هذا كان أول إشي يمكن حبيت أنا أدخله في شغلي، لأن كنت عارفة قديش في حاجة، بغض النظر عن إنه في ناس بتكون بتقول لك وقته مش وقته مش مع، بس أنت يعني في حاجة، في ناس بتيجي تطلب، فلا لازم يكون موجود. وبتحس ممكن تعطيني أي شواهد أو أي مؤشرات تساعدني أقرأ الإشي أكتر؟ بالنسبة لتردد السيدات والتزامهم كتير بسأل التيم اللي معي إنه هل بتلاحظوا إنه مثلا إحنا بنفتح لهم ملف وبصيروا كل شهر مثلا نتبع هذا الملف بحيث إنه يصير في كمان فحص حتى للسيدة إذا احتاجوا أو تقديم رعاية يعني صحية إذا احتاجوا. فبسألهم كتير هل بيجوا السيدات عندكم على العيادة بشكل شهري؟ بقول لك أحيانا يعني من كتر الالتزام إنه لو هي ما إجت بتبعت زوجها إنه جيب لي الوسيلة اللي أنا باخدها سواء حبوب أو مثلا الكوندومز، أو مثلا إذا بتاخد هي مثلا نوع معين من الحبوب اللي مثلا اتعودت عليه بتيجي بتاخده. فالإشي الملاحظ إنه في التزام، مش كتير بحس إنه هم مش مهتمين في الموضوع، تحديدا إنهم أخذوا الخدمة وعرفوا إنه هي موجودة هون باستمرارية، مش إنه إذا موجودة هلأ بكرة مش موجودة زي أي دواء تاني مثلا. وفيك حتى يعني الإشي الملاحظ كمان إنه في سيدات بيطلبوا كمية أكبر خوفا إنه مثلا يصير نزوح أو إشي. يعني إحنا مثلا عنا سياسة إنه لما بدك تيجي تعطي السيدة كوندومز أو الزوج كوندوم ما تعطيها أكتر من 15 للشهر كله، لحتى يعني كمان كسياسة إنه توزيع الموارد يعني بشوية بحكمة. ففي منهم الغريب انه بيطلبوا اكثر، بقول لك انه لا انا قادر، انا قادر اتعامل يعني مع 15 ما بكفوني وانا بقدر يعني اقول لك قديش انا بدي كميه.
الإشي الغريب إنه تمام، هذا بيعطي دلالة إنه هم عارفين تحديدا كيف يتعاملوا مع الخدمة أو كيف يستخدموها. مم. آه. بنوصل للمرحلة اللي هيك انت حكيتي عنها، يعني مش عارف كيف كمان هيك بسلاسة على قضية الولادة بكل يعني. بساطة، يمكن لأني ما جربت طبعا. الموضوع، يمكن لأنه أنا كتير متحمسة للموضوع بس لسه انت ما وانت لا انا قلتلكاش أنا عن بعتقد تجربتي كمان الشخصية. هلا آه. جايلك. بس انا بعتقد انه لا، يعني صار عن جد عم بيكون عندي تحليل في تقارب انه من كتر ما الناس عاشت ايام سوداء، الايام هاي احسن بشحطة. كويس. ما بقول او لك. جزء منها انه على الاقل صار في منجز صغير، فصار الحديث والتركيز عليه بالاكثر يعني طوال الوقت. بس اذا بدي اسالك على يعني آه، يعني كيف يعني هيك انت بتحكي انه ولدت بالخيمة او ولدت مش عارف من وين او ولدت بمستشفى كذا او هيك، ومع العلم انه انا متجاوز بالكامل، بس عشان يعني للتوثيق والتأكيد انه بالسنين الاخيرة صار في كتير وعي وصار في كتير ثقافة للرجل والمرأة بقضية الأهمية النفسية وأهمية الرعاية بالأشهر الأخيرة وما قبل الولادة، والتحضير لما بعد الولادة، ويعني والتحضير لاكتئاب ما بعد الولادة عند الشخصين صح. يعني. فأنا صح. إذا بدي أمسك بس الملف اللي هو إنه مش عارف كيف بالظروف العامة اللي انت قاعدة بتحكيها اجت كمان الاشي لحظة الولادة الحقيقية، واللي بكيف انت قاعدة بتحكي عنها، يعني هي كتير صعبة. هي كتير يعني صعبة، وأنا يعني في حدا من صحباتي هي بتشتغل في الحقل الطبي حكت لي قديش التجربة كانت صعبة، لدرجة إنه أنا قلت لها يمكن أنا ما أقدر أخذ قرار الزواج هلأ، مع إنه تمام يعني رح نحكي عن تجربتي الشخصية بعدين. بس كانت بتقولي إنه هي اضطرت تولد بنص الليل، هي عايشة بخيمة كانت في هذاك الوقت وقت الشتاء، وراحت على المستشفى بإسعاف بعد يعني معاناة لأنه زوجها كان طبيب. ولدت ولادة طبيعية الحمد لله، وبتقولي إنه يمكن هي كانت مسهلة بالنسبة لإنه أنا بالنسبة لغيري بالنسبة للي بيطولوا بالولادة. بس حرفيا بعد ساعة أو ساعتين قالوا لها إنه خلص أنت ما تضلي بالمستشفى لأنه في بعدك حالات كتيرة، وإنه شكل حتى الرعاية اللي بتتقدم هلأ بالمستشفيات مش كتير زي قبل. يعني بتقولي كانت الغرفة كتير مفتوحة، أغلب أسرة الولادة قبال بعض، ما في نوع من أنواع الخصوصية. أنا مثلا في واحدة قالت لي إنه أنا ما كنت بدي طبيب يولدني، أنا كنت حاطة بحسابي إنه بدي دكتورة تولدني، وأنا كنت يعني متفقة مع طبيبة، ما هذا ما قبل الحرب يعني. لما إجت الحرب واضطريت أولد ولدني طبيب، وهذا أكتر إشي أنا مثلا ما كنت بدي إياه. مثلا نرجع لصاحبتي، فبتحكي إنه يعني كان موضوع إنه ما فيش خصوصية. أنا ولدت وكلنا جنب بعض، كل الستات بيولدوا جنب بعض بالأسرة وقبال بعض، وانه خلص ما رح يقدموا، ما يعني ما رح يعطوك الإشي اللي اكثر من اللي بيقدروا عليه الطاقم. لانه انت كمان بتحكي عن الطاقم الطبي استنفذ كثير واستنزف كثير في فترة الحرب، في منهم كثير كمان يعني سواء استشهدوا او اخذوا كأسرى، في منهم كثير نزحوا فما قدروا حتى يروحوا على اماكن عملهم. فبتقولي يعني ممكن يكون في كل المكان الولادة مثلا طبيب وقابلة مثلا، وانت ممكن يجيك يعني كنا عارفين انه الولاده إشي عاجل وطارئ ما إلها وقت معين، وممكن يجوا مثلا 5 6 في نفس الوقت، انه هدول خلص يعني ولاده. فكان انه الرعايه مش زي ما هي بتتخيل انه في حدا جنبها، وانه القابله مثلا بتعطيها بعض التعليمات، او انه مثلا الدكتور بيعطيها بعض التعليمات. الإشي اللي ساعدها قلت لك انه زوجها طبيب، فيمكن وجوده جنبها في هذيك اللحظه، او انه يمكن كان معطيها شويه تعليمات وهي بتشتغل في الحقل الطبي، فكانت نوعا ما واعية أكتر. بس ما إجاها الطبيب أو مقدم الخدمة في هذاك الوقت إلا لما حرفيا يعني خلص البيبي بده يطلع، إنه يعني الولادة تمت. هذا بعد ما المشهد تم هو المشهد المثالي. هي بتقولي إنه أنا في المستشفى تسهلت معي الحمد لله، يعني يعني انت إنه بتحكي لي عنه انه بس عشان بس افهم هو صعب. أنا ما يعني هو يعني أنا انه ما بقول لك انه هاي مثالي افضل ظروف، هي صاحبتك ولدت في افضل بمستشفى، ظروف هيك شكلها. بس ما كان أصعب منه إنه بعد ساعة أو ساعتين من الولادة، بعد ما تأكدوا إنه تمام خلص أنت يعني خلينا نقول إنه أنت أمورك ستيبل وزوجك دكتور، فروحي على المكان اللي انت عايشه فيه. وهم ما بيعرفوا انها عايشه في خيمه، وقتها هي كانت عايشه بخيمه وكانت الدنيا شتاء.
روحي وإيش محتاجتي خلص زوجك اوريدي رح يعرف كيف يتعامل، ولو صار إشي بيتواصل يعني، أو رح يقدر يجي أو يتصرف. فهذا اللي صار معها كان بالنسبة إلها يعني مش نهاية العالم يعني. كان عشانها والدة مش نهاية العالم، بس فعليا كان في طفل، بس إنه كان كتير أثره النفسي عليها قوي، لدرجة إنه هي لما روحت على الخيمة بتقولي إنه أنا ضغطي كان نازل على الآخر. يعني زوجي أوكي كان شوي كل شوي بيتبع لي ضغط، وكل شوي بركب لي محاليل، وكل شوية يعني جنبي وبشوف إيش محتاجة. بس بتقولي أنا كنت حرفيا لو ما صار هذا الإشي كنت حموت، لأنه أنا ما بعرف إنه ضغطي كان مثلا هالقد واطي، إنه أنا كنت بنزف، إنه أنا كنت محتاجة سوائل. أنا طلعت من المستشفى بعد ساعتين، طب أنا لسه ما صرت بالوضع الطبيعي إنه يسمح لي أطلع بالبرد. غير إنه البيبي كمان يعني خلينا نقول ظروفه كانت إشي مختلف خالص عنه. ما كان في أواعي كتير للبيبي. كانوا إذا مثلا إذا صدفت في المستشفى، في بعض المؤسسات بتعطي اللي هم الأواعي هاي الخفيفة وأواعي الولادة بس وقتها، بس إنه بالشتاء أنت محتاج تلفه أكتر، محتاج تدفيه أكتر، في تفاصيل كمان للبيبي، الحفاضات الكذا. كانت فترة كتير مأساة مش موجودة أصلا. وإذا وجد نوع ممكن يوجد اليوم نوع بكرة نوع تاني، وهذا الإشي بيعمل حساسية عند الأطفال. كتر اللي هو تغيير المادة أو كتر تغيير اللي هي النوع مؤذي جدا. فقعدت تحكي لي إنه أنا حتى كتبت مقال عن هذا الموضوع وانتشر قديش أنا كنت بعاني. بس أنا بقول الحمد لله إنه كل ما بطلع في البيبي بقول الحمد لله إنه ما صار لها إشي وأنا قدرت أكمل معاها. هذا كان يعني بدي أقول لك نوع من أنواع اللي هو بتسميها هي قصة نجاح في الحرب، إنها ولدت في الحرب بسلام بدون أي مضاعفات. بس مثلا إذا حالة بدنا نحكي عن صاحبتك هي قصص الاستثناء صح؟ يعني هاي طيب كانت اوكي، بتقولي انه الحمد بس لله عشان الحمد افهم لله يعني انا كتمام. عشان افهم عليك، احنا عم نحكي على الاستثناء اللي هي افضل الممارسات يعني افضل الظروف افضل حالة للولادة، هي هيك ممكن شكلها، نشوفها. هي هيك. اه اوكي. امم بس اللي شكل بصير حالات مش الولادة هيك. العامة كيف؟ لا اللي بصير مش هيك. هلا من خلال شغلنا كتير بننسأل انه يا جماعة مين عنده حالة ولدت في خيمة عشان يعني تتسجل، او عشان لو صار مضاعفات تكون مثلا من وين المضاعفات هاي. اللي بصير انه بنسمع عن حالات ولادة ولادات في خيمة، وتحديدا بتصير بنص الليل لما ما بيكون في عندك مثلا مواصلات، لانه بالوضع الطبيعي اصلا المواصلات بتكون صعبة، فما بالك بالليل ما في حدا يوديها. ولو اتصلوا في الاسعاف في الوقت اللي بيكون فيه قصف، او الوقت اللي بيكون فيه اللي هو دخول بري او ظروف كتير صعبة على ارض الواقع، ما في اسعاف ممكن يجي، الا حتى لو بده يجي بيجي بوقت كتير متاخر، والولاده ما بتستنى. ففي قصص صارت بالخيم بالصدفة، ممكن يكونوا محظوظين إنه يكون في حدا يعني بالمخيم أو في المدرسة مثلا دكتور أو ممرض أو قابلة، فهي ممكن تولد. بس اللي أنا برضو بسمع فيه إنه في قصص لا، اللي ولدها حدا عنده كان الجرأة، ولا كانت شخص زمان حاولت أو جربت إنها تولد وولدت. لما يطلع الضوء أو لما يطلع يصير الأمور أهدى بتروح على المستشفى. وانا تذكرت قصه كمان صارت معي في خلال شغلي. اول ما بلشت انزل على العيادات في الحرب، كنا بشهر، كنا لسه بدايه 2024. كنت بنزل على مأوى مدرسه وقاعده بقدم فيه خدمه اللي هو لها علاقه بالصحه الانجابيه والجنسيه. اجتني سيده واضح انها كثير تعبانه، وكان معها بيبي كثير برضه وضعه صعب، جايه تتعالج إلها وللبيبي. أنا كان هذا الوقت يمكن 10/1 كان التاريخ. فبقول لها إنه سلامتكم ومش عارف إيش، وبشوف إيش مشكلة البيبي وإيش مشكلتها. فحكت لي قصتها، يعني واضح إنه لقت حدا يسمع. فحكت لي إنه أنا ولدت من 10 أيام. كيف كان شكل الولادة؟ أول ما دخلوا اللي هي منطقة النصيرات في أول بالشتاء تقريبا، كانوا هم في البيت ومحاصرين ومش قادرين يطلعوا من البيت. يعني وقت ما دخلوا الدخول البري خلص كانت الدبابة على راس الشارع، وهذا الكلام كان بالليل، وهي مش قادرة تطلع، لا هي ولا أسرتها يعني اللي في المنزل. وقتها إجاها الطلق في نص الليل، وزوجها عشان يوصلها لأقرب مستشفى اللي هي موجودة في منطقة النصيرات، يعني مفروض إنه مش كتير بعيدة،
لو بالسيارة أو حتى لو مشي وحدا سندها أو حدا وداها بأي وسيلة مواصلات رح توصل بفترة مدة كتير قليلة، بس ما كانت قادرة تطلع لأنه كانوا محاصرين وكان في طق شغال واشتباكات حواليهم، وخلص مضطرين هم إنهم حتى يناموا على الأرض على أساس إنه ما يتعرضوا لخطر. للأسف في هذاك الوقت إجاه الطلق وكان ما في مجال يعني إلا ولادة. يعني قلت لك الولادة ما فيش فيها إنها تتأجل أو إنك أنت مثلا تقول له استنى شوي، ما فيش هذا الكلام. هو بيجي فجأة وبيطلع البيبي، بيقرر إنه هو يطلع فجأة. فكانت واحدة من جاراتهم بتهيألي ممرضة، نادوها إنه تعالي شوفي، وتعاملت معها. الساعة 3 الفجر ولدت البيبي. وقالت لي حتى أنا سألتها يعني الحبل السري كيف قصتوه؟ يعني أنا اللي بعرفه إنه لازم يكون المقص كتير معقم، لازم يكون في بيئة معقمة. أوكي حتى لو بدها تحمل البيبي ونستنى شوي ونقص الحبل السري. قالت لي سخنت المقص أو السكينة، مش فاكرة، المهم الأداة سخنتها زي أيام زمان حرفيا. أنت بتسمع كأنك يعني أيام 48 وما قبل. سخنتها على النار وقصت الحبل السري. الساعة 3 ولدت تقريبا الفجر. الساعة 6 كانت هاي الست هي وولادها والطفل اللي هي يعني حملاه طالعة مشي عشان تطلع من البيت لأنه الاشتباكات خلصت، فبدها تطلع لأقرب مكان أمان. فطلعت تجري فيه بالبرد، يعني هي والأولاد وزوجها والبيبي، وهي حملاه وهي لسه عم تنزف. يعني هي فعليا إلها ساعتين بس والدة، والبيبي أصلا كمان ظروفه مش تمام، لأنه أنت الحبل السري كتير بده عناية وممكن يكون مصدر لالتهابات. فكملت وطلعت مشي ووصلت لأقرب بيت أو أقرب مستشفى، مش فاكرة إيش التفاصيل. وكانت الإشي كمان المميز إنها كمان كانت جاية بتسأل إنه أنا كيف بدي أسجل إنه أنا ولدت الولد. ما يعني ما في ورقة خروج مستشفى أعمل عليها شهادة الميلاد اللي أحكي إنه أنا ولدت. فبقول لها أنت إمتى ولدتي البيبي عشان يعني ممكن أساعدك وين تروحي وكذا. بتقولي أنا مش فاكرة، بس هو كان الاثنين اللي فات. فبحكي لها اثنين اللي فات. قعدنا نفتح في الكالندر وأشوف طلع 1/1/2024 اللي هو فجر هذا اليوم. يعني حتى كان يوم اللي هو أحد مخلص بتهيألي، والاثنين اللي هو الفجر بداية اليوم، يعني بداية السنة. فبقولها إنه أنت يعني ولدتي طفلك أول السنة، يعني هذا فعل كويس هيك. فقعدت الست تعيط وتحكي لي إنه أنا ما كنت متخيلة إنه لهالدرجة الأمور تكون صعبة، وأنا كتير خايفة عليه. وواضح كمان إنه الأب كان في مكان تاني بعد هيك مش معاهم، كان معها ابنها الصغير عمره 5 أو 6 سنين. هو يعني زي ما تقول هو راجل البيت هلأ، وهو اللي كان داير باله منها ومن أخوها. وكنت بعالجهم لأشياء لها علاقة في العدوى. يعني هذا كمان الإشي اللي كان ملاحظ، إنه هو أكيد صار هذا الإشي بسبب الظروف الغير طبيعية اللي مرت فيها هي وابنها، سواء عين ملتهبة، جلد ملتهب، التهابات. فأيامها اللي هو كان الإشي كتير غريب، إنه أنت بتسمع هيك قصة هي مش عارفة هي كويس ولا مش كويس. المميز في الموضوع إني بعد شهرين نزلت على مخيم تاني في رفح، لقيت نفس الست معاها ابنها جاية للتطعيم. فبقولها، فحتى يعني هي حتى كانت مرقبة، أنا ما كنتش، أنا مش عارفة وجهها. فبتقول لي إنه كيف حالك يا دكتورة؟ وقلت لها تمام الحمد لله. وبعدين تذكرت من شكل العينين، لأني أنا بتذكر عالجت عينيها. فبقول لها إنه إيش أخبار ابنك؟ مش كان اسمه صهيب؟ بتقول لي يعني إنه قلت لها سميتيه صهيب زي ما أنا سألتها، قلت لها إيش بدك تسميه في هذاك الوقت؟ بتقول لي كويس، هيو تمام، هيني جاية بدي أطعمه. ورجعت تاني على المخيم بعديها يمكن بشهر أو شهرين كمان، إجت على نفس المكان أو النقطة الطبية اللي إحنا فيها. فإنه رجعت سلمت علي بحرارة إنه كيف حالك، شو الأخبار، وشكرا كتير إلك. يعني صارت يمكن نفسيتها أحسن. بس سألتها عن الابن إنه الحمد لله هيو كبر وكله تمام، وهيني أنا عم يعني ماشي على جدول تطعيمات للطفل. فكان إشي كتير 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 غريب. يمكن هاي القصص ما بتنسمعش كتير قد ما يعني في بلادنا. مش عارفة، أنا سمعتها آخر مرة من ستي اللي تزوجت أيام البلاد وكيف خلفت أخوالي وخالاتي. يعني هذا كلام من أكثر من 60 سنة. ما كانش هيك يعني قد ما كانت توصف أصعب قصة كان ممكن نسمعها هي وهم بموسم الزيتون ولدت فلان تحت الزيتون، يعني بهذا الشكل. وهذا كان إشي طبيعي يمكن صح بالنسبة لهم، زي ما احنا هلا يعني لا، إشي طبيعي. بفكرش إنه إشي طبيعي، بس هي فكرة كان يعني يا إما الختياريات كانوا بيحكوا بقديش إن كان قوايا
بالزمانات او أيوة بعيرن بالصبايا اللي بعدهن يعني. بس إحنا كمان في مدلعين. إشي بعتقد لانه استثناء، انه كانوا بنحكى انه فلاني الفلاني انا ولدته تحت زيتوني او لما كنت في الموسم. الزتونة. فبنحكى فيه بسياق استثناء يعني. حتى بحينها بعتقد انه من محيطي، بس عشان الواحد يكون كمان دقيق شوي، من بتعرف محيطي حتى بعتقد انه الاشي بالمستشفيات استثناء. يعني آه. حتى اللي ولدوا مثلا يعني الحاجات الكبار اللي ولدوا بمستشفيات او إشي، ايش ما يوصفوا بحس انه يعني لا، في كتير اصعب مرينا مم. فيه الفترة هاي. طب إسراء، أنت وين كان عرسك قبل 7 أكتوبر؟ شوف انا خطبت ب6/9/2023 يعني بالضبط شهر قبل الحرب. بأول أكتوبر كنا ناويين نحدد موعد الفرح، يعني كنا اللي هو بنقاش إنه أنا وعلي خلص شو رأيك بهذا الشهر نكون حاسمين إمتى الفرح بده يكون. يعني كان متوقع مثلا يا إما آخر السنة يا إما على بداية السنة اللي هي الجديدة اللي هي 2024. ماكسيمم عاملين إنه شهر 5/2024، يعني على حسب كيف الإجازات الشغل وعلى حسب قلت لك الأولويات اختلفت. مم. الإجازات كنا بدنا نسافر، يعني قلنا ما برح نحجز إلا إذا يعني فيزنا إيطاليا وحجزنا السفر، ساعتها بنحجز فرحنا. يعني خلص كان شرط إنه إحنا بدنا نطلع نعمل هانيمون في إيطاليا ونسجل في المعبر. كان لسه أمور المعبر كمان أسهل من هلأ، إنه أنت إذا بتسجل قبل بوقت صغير بتضمن إنك أنت تطلع، أو بتطلع بتنسيق إذا كانت فيزتك جاهزة يعني. فكنا إنه خلص تمام نبلش نفيز وبعدين نحدد بالضبط إمتى الفرح. فكان هذا كله رح يصير بشهر أكتوبر الكلام، وإجت الحرب يعني. طبعا الخطط هاي كلها زي ما تقول تحطمت أو تلاشت مع الأوقات. طب من وقت الحرب لليوم أنتوا عايشين بنفس المنطقة بتلتقوا؟ يعني إحنا بنحاول كل نزوح نكون حوالين بعض. يعني إذا أنا مثلا لما طلعت على خان يونس هو كان في خان يونس، لما طلعت على رفح علي كان في رفح، لما اجيت على دير البلح أو حتى يعني تنقلت جوا دير البلح كان يكون هو برضه بالمنطقة الوسطى في دير البلح. فآخر نزوح كان له امبارح كمان، هم نزحوا بس ضلوا في المنطقة الوسطى اللي هي يعني دير البلح فعليا. فبنحاول قدر المستطاع يعني تعرف نسرق الوقت. هسا أنا ما بدي أسأل أسئلة بالجمع لأنه علي مش موجود، إن شاء الله بكون موجود بسياق تاني وبسأله لحاله. بس إن شاء الله. بتشعري إنه كل فكرة الزواج والارتباط دخلت في مسار أو بمتغيرات ما بعد الحرب؟ يعني رجعتيها، زدتي تمسك فيها، مرت عليكي مراحل أو أفكار تخلي؟ قلت لك الأولويات تغيرت، بس في مرحلة معينة مثلا من الحرب أنا كنت رافضة إنه مثلا إحنا نتزوج بظروف صعبة. يعني تحديدا أول الحرب إنه كان عندي أمل تخلص، حتى لما كان ينطرح الموضوع يعني حتى لو بمزح من أي شخص، كنت أنا بالنسبة لي هذا الموضوع لا، ما بدي أتزوج في هيك ظروف. يعني أنا ما كنت بحلم في هيك ظروف، تحديدا إنه أنا عارفة إحنا طرفين ما رح نكون مرتاحين. بس موضوع الزواج نفسه أو الارتباط اوريدي يمكن أنا كنت معدية هذا الإشي من قبل، لأنه كنت خلص إذا ارتبطت في شخص رح أرتبط في الشخص اللي أنا مقتنعة فيه، مش عشان أنا بدي أرتبط عشان أكون متزوجة أو عشان أكون مخطوبة، ومش عشان أنا بدي أعيش هاي التجربة، لا، لأنه أنا بدي أعيشها مع الشخص اللي أنا اخترته. ف يعني كان أكتر له علاقة القرار في علي، يعني في كونه علي، مش كونه إنه أنا بس بدي أتزوج. فهاي المرحلة شوي عديتها، إنه أنا ما فكرت في موضوع إنه صح أو غلط في الحرب، بس لا كنت مش بالأول هيك رافضة مش هيك، فكرة إنه معلش بدي أقاطعك هون. إنه لا، كل الناس راجعت يعني خياراتها الشخصية. آه وبالمناسبة هذا في تقارب كتير كنت أسأله، يعني إنه ما بعد الحرب إنه آه شو عمل 7 أكتوبر على مستوى خيارات شخصية. ففكرة ما أنا جايك في الارتباط هي جزء الكلام إيش منها. الحاجات التانية. هلا علي جايك أنا في واضح إنه الكلام هو اللي له هو علاقة في علي الارتباط. بجنن وأحسن حدا بالعالم، ما خلكيش تفكري من مرة وتعيد النظر بفكرة في الارتباط، وبالعكس تعززت. تمام علي، محفوظ حقك، بس تمام. يعني شاركيني أكتر. تقلقش. تقلقش، لا أنا عارفة هذا الإشي كمان من طرفه كمان، يعني واثقة في من طرفه. تفضلي. بس لا أنا بحكي عن، خليني أكمل لك في موضوع اللي هو الارتباط. يعني أنا أولها زي ما قلت لك كنت إنه لا، كيف أتزوج أو كيف تحت هيك ظروف أو كيف. كمان أنا مثلا ناقشت موضوع الإنجاب والأطفال مع علي أول ما ارتبطنا أو حتى قبل ما نرتبط.
بموضوع اللي هو قديش مهم الموضوع بالنسبة لك، قديش أولوية، لأنه لازم يكون كمان هذا النوع من أنواع النقاش الصحي بين اللي هم اللي بدهم يرتبطوا متفق عليه، أو إنهم ماشيين منسجمين بنفس الخط تقريبا، أو يكون في التقاء ويكون في اتفاق. مثلا كان في عند علي أولويات وأنا كان عندي أولويات. أنا بالنسبة لي كان الموضوع مثلا إنه أوكي، هو ما ممكن ما يكون الهدف الأول والأخير من الزواج، بس إنه ممكن أعمله لما أحس حالي أنا جاهزة. تعرف دلع الصبايا اللي هو بأول سنة ممكن ما أجيب أطفال لحتى ناخد على بعض أكتر، لحتى نفهم بعض أكتر، وإنه بعدين نكون مرتاحين ماديا ونفسيا وجسديا، وإنه نجيب الطفل في ظروف كويسة. هاي كلها كانت أولويات ما قبل الإبادة. هلا يمكن هذا الموضوع ضل في أول شهور من الخطوبة لحد، بدي أقول لك كم من شهر، يعني قول 4-5 شهور لورا، تغير الموضوع بالنسبة لي صراحة. يعني قعدت النظر في موضوع الإنجاب والزواج بطريقة تانية. صرت أشوف إنه طالما أنت مع الشخص اللي أنت مثلا حتكون مرتاح معاه، شو ما تكون الظروف، يمكن تيجي ظروف أصعب من هيك، يمكن حدا برا غزة عم بعيش مثلا ظروف أصعب منا، بس إحنا بنشوف إنه هذا صعب، بفهم إنه هذا صعب، بس وجود الشخص المناسب أو الشخص اللي بده يهون عليك بإطار الزواج طبعا رح يكون ملوش كتير علاقة في إنه أنا بدي أتزوج في هيك ظروف أو لا. يعني إنه ممكن أتزوج بالحرب، ممكن أتزوج بالحرب. صرت متقبلة الفكرة أكتر، إنه إذا هيئت الظروف وكان في ظروف مناسبة للزواج ممكن أعملها، ممكن أتزوج بالحرب، ممكن لو طولت الحرب أتزوج لأنه أنا قاعدة عم شو يعني بحسب ظروف سنين مناسبة وأعد للزواج؟ أيام. يعني بتحكي ممكن عن بيت مهيأ، خصوصية، فكك، أيوة هيك فكك. بالضبط. كنت مثلا بدور بالأول على بدلة بيضة، هلأ صرت بدور على إشي تطريز، إنه أنا بدي ألبس في يوم عرسي تطريز، كإشي فلسطيني. يعني إنه إن شاء الله ألاقي مثلا في لحظة من اللحظات، إذا كان في مكان، إذا صح لي مكان حلو أتصور فيه أنا وعلي لحتى نوثق فيه هذا اليوم، بكون كتير منيح، وبكون يعني هذا أوف، يعني وكاميرا بروفيشنال حيكون إشي كتير كويس. آه، تفاصيل البيت البسيطة، يعني المينيمم من حاجات البيت. يعني أوكي، أنا ما بطمح إنه زي قبل كيف كنت مخططة أجهز بيتي وكيف كنت مخططة أجهز المطبخ والتفاصيل هاي كلها، أقل القليل، لأنه هلأ الأشياء شبه معدومة. فكان إنه أوكي ماشي، عملت تشيك ليست إنه إيش الأشياء المهمة اللي ممكن تكون، يعني تكون أوكي موجودة، حتى نقدر إنه نقول أولها طبعا البيت، أو أولها المكان الخصوصية اللي موجود، يعني حتى نتزوج. فهذه وطبعا وجود لك أنت يعني برضو في أمان. يعني هلأ في حركة النزوح الجديدة اللي إجت على الوسطى، تقريبا الفكرة بده ينعمل لها شوية إيقاف، مراجعة. أو إنه بالضبط مراجعة، عشان إنه مش ظروف مناسبة. فكنت مثلا اوكي تمام، ما عندي مشكله، مقارنه باول كم شهر من الحرب. مثلا لو حدا قال لي انه انت بدك تتزوجي بالحرب، او بدك تتزوجي وانه عم بتصير قاعده اباده وانه ظروف مش سهله، وانه انتبهي موضوع المية صعب، موضوع الكهرباء صعب، ما فيش انترنت، الحركه والمواصلات كتير صعبه، ما فيش بنزين، بدك تفاصيل الاكل. ممكن هلا مثلا موجوده اللحوم والفواكه، بعد شوي بسكر المعبر ببطل يكون موجود الفواكه واللحوم مثلا، اللي هو هاي الاشياء التغذويه المهمه. فنوعا ما تغيرت. موضوع الإنجاب نفس الإشي، كنت زمان زي ما قلت لك كيف كنت بطلع على الموضوع، هلأ يعني بحكي إنه أنا ما عندي مشكلة، أوكي حتى لو تأخر الموضوع اتأخر، بس أنا ما عندي مشكلة يصير بعد الزواج على طول. مع إنه الكل بيستغرب إنه كيف وليش ويعني شو اللي غير. صرت أحس إنه ليش أخلي حدا يتحكم في حياتي، وهذا الشخص أو هذه الأطراف السياسية أو الصراعات اللي هي والاحتلال وكل الصراعات السياسية اللي بتصير، ليش أعمل لها اللي هو انعكاس على حياتي وأوقف حياتي عشان كل هذا عم بصير؟ طب في صراعات كتير بتصير في الحياة، بتصير، بس مش هي بتكون اللي هي نهاية العالم أو نهاية الحياة. فبكمل، وإيش ما في ظروف، طالما في حدا جنبك وبظهرك وبيسندك وعلى استعداد إنه يكمل معك ويكمل الرحلة هاي، أكيد ما فيش بعد هيك يعني اللي هو حتكون، يعني زي ما بدي أقول لك إنه خلص نقطة النهاية في إنه أنا ما أقدر أكمل. وبرضه الظروف هاي في هاي الأيام يمكن تكون أحسن من اللي جاي. يعني دائما أنا بلاحظ كل شهر بيكون أسوأ من اللي قبله.
في الظروف. فلا يمكن هلأ تكون هاي شهر العسل مثلا بالنسبة للي جاي. طب إذا بدي أسألك ثانية، معلش مضطر بس أخير بطارية صغيرة سريعة. تمام. أنا بشرب مي. بالفعل تشرب مي بالتسجيل على فكرة دائما. والله طبعا. إذا بدي أسألك إسراء على فكرة الأمومة بحد ذاتها اللي هي موجودة عند كل صبية، كان لإلها نظرة ومعاني قبل، بعيدا عن الأولويات وبعيدا عن اللوجيستكس والفستان وهيك والأواعي واللبس. بس اليوم واضح لي أنه يعني خلاصة هذا الحوار اللي عم بخوضه أنه اختلطت المشاعر كتير وأنتجت مشاعر أخرى اللي بتخلق هذه القصة. بحالتك أنت إذا بدك توصفيها يعني، وهذه شهادة للعمر، فخذي نفس فيها هيك من غير ضغط كثير. بس شو بالنسبة لإلك اليوم فكرة الأمومة بعد 10 شهور من الإبادة، وإنتي قاعدة بتشوفي فكرة مصفوفة المشاعر اللي كنا طوال الوقت بنحاول نعرف فيها أو نشخصها، وبنفس الوقت بتتعاطي يعني يمكن أنت من أكثر الناس اللي شايفة أو مطلعة على عملية الأمومة مراحلها المختلفة وكمان خليط المشاعر اللي موجود جواها. أنت وين واقفة سؤال اليوم؟ كتير شو صعب نظرتك تعرف؟ للأمومة؟ يعني كتير انسألنا بس قبل الإبادة، وكتير كان له أجوبة زي ما قلت لك مدلعة شوي، وكلها هيك حاجات بسيطة وأشياء كليشيه. بس بالنسبة لهلأ اختلفت طبعا كتير. الأمومة مش بس يعني بدي أقول لك صارت ارتباط هرموني أو بيولوجي بالنسبة إلي، يعني مش بس بالشكل اللي احنا بنتخيل إنه أنا بدي أصير أمه بس. يعني زي ما بعرفش بسمع كتير ناس بهمها إنه المسمى أو بهمها إنه أنا في عندي إشي فطري. بحس الموضوع مسؤولية بالنسبة إلي أكتر كمان من إنه قبل ما يجي، يعني قبل ما أصير حتى أنا هلأ بحس أنا هلأ عم بحضر له لحتى أصير مش عارفة إذا واصلة الفكرة بشكل سلس أو كيف. بس بحسه مسؤولية، بحسه إشي فطري طبعا، إشي مهم تحديدا بوسط الإبادة اللي إحنا بنعيشها. كون إنه إحنا فلسطينيين بالدم، وهي دائما أنا بقولها إنه أنا مش فلسطينية لأنه بس عشان جواز سفري أو عشان أنا انولد، لا، بالدم. إحنا فلسطينية بالدم، فأنا معنية كمان أمرر هذا الدم الفلسطيني لحدا تاني، لحدا إن شاء الله يا رب أكون قادرة إنه يعني أبنيه بشكل سليم، أبنيه بشكل صحي، أربيه بشكل سليم. فالموضوع كمان له علاقة بالإرث الفلسطيني، له علاقة بوجودنا إحنا كفلسطينية، له علاقة كمان بتحمل المسؤولية وصعوبات الحياة. يمكن أنا بقول لك يمكن هاي مش أصعب ظروف إحنا بنمر فيها، يمكن يمر علينا أكتر. يمكن حتى لو الطفل أو ابني أو بنتي عاشت برا فلسطين أو جوا فلسطين تمر بظروف أصعب من هيك، أصعب من اللي أنا عشته. بس دائما بطلع مثلا كيف ستي تزوجت أيام الهجرة، أيام 48 في مخيمات في غزة، وهي كانت مخطوبة بالمناسبة بأيام البلاد، يعني تقريبا نفس القصة. فكيف وصل في الحال إنه أنا بعد يعني اللي هي الحفيدة أنا بعيش نفس التجربة كوني أنا فلسطينية وبعيش جوا البلد. بس هذا مش إشي أنا بنقده أو يعني بكون ما بدي إياه. بحس إنه طالما هذا الإشي عماله بيتوارث لأنه إحنا فلسطينية، كمان أنا بدي أورث الشعور الفلسطيني والحق الفلسطيني لأطفالي. زائد إنه في جزء فطري، في جزء فطري، في جزء له علاقة في الهرمونات، في بيولوجيا كيف إحنا السيدات بنشوف إنه إحنا لازم ندير بالنا من أجيال أو من أطفال، أو إنه نربي أطفالنا نحملهم على إيدينا. كيف حتى الشريك إنك أنت هذا جزء من الإشي اللي أنت بتشاركه فيه. يعني يمكن بدي أكون شوي تشيزي بالمعنى اللي هو الملزق شوي، إنه خذي لو مش راحتك علي خذي يمكن راحتك، وكان يلا لزقي. ما فكرتش في الموضوع
يعني زمان مثلا كنت أقول إنه الأهم إنه أنت تختار الشريك أو الأب أهم من إنك تختار إنك تجيب أو أطفال أو لا. هذا إشي ما تغير بالنسبة لي صراحة، إنه يمكن كمان وجود إنه علي هو نفسه حيكون شريكي في هذا الموضوع مساعد أكتر ومشجع أكتر. سوري إنه أنا عن جد بكون ملزقة، بس هو هاي جزء من قناعتي يعني. وإنه كيف أنا بشوف نظرته، كيف بده يربي الأولاد، كيف بده يعني كيف هو كأب بالمستقبل أو كجزء من الأسرة اللي أنا بدي أبنيها. هذا إشي بشجعني أكتر حتى على الموضوع الأمومة، بخليني أكتر أحب إنه أنا أكون أم، إنه أنا كمان أطفالي بكرة ياخدوا كل الحب كل العطاء اللي موجود هلأ وما بعد ذلك. وكيف أنا هلأ عم بحضر للموضوع بحيث إنه لما نيجوا إن شاء الله يكون الإشي مش أكمل وجه، لأنه يمكن ما في إشي مثالي هلأ في الدنيا، بس إنه يكون أحسن إشي أنا قدرت أوصل له، أحسن صورة أنا قدرت أوصلها كأم، كحدا بده يربي، كحدا بده يعطي مشاعر، يكون صديق، يكون ساند لآخر يوم، لآخر يوم في عمري أو لآخر يوم حتى هم ممكن يكونوا معي. فهذا كله يمكن بيعكس مفهوم الأمومة أكتر. إن شاء الله أكون وصلته هيك بطريقة سلسة، بس هي كبشة حاجات معقدة في بعضها. مش فاهمة، مش يعني كنتش متوقع السؤال، بس تمام. شكرا كتير إسراء، يعطيك ألف عافية. عفواً. ممنون لك على هذا الحوار، الله ربنا يهد يعافيك. البال إن شاء الله يا رب. وهيك يعني بتعملوا أول حفلة وأول عرس، وبعدين في إعادة لتاني حفلة وتاني عرس، إن يعني على شاء خير الله إن شاء وسلام إن شاء الله. الله. إن إن شاء شاء الله الله يا يعني رب. هذا الإشي إن شاء الله ما بضل، وإحنا يعني مأمنين إنه بالآخر رح يخلص، وإنه مش أول كمان صراع أو مش أول ضغط نمر فيه مع بعض. وحتى مش بس إحنا، يعني كل أهل غزة وكل حتى اللي هو الشعب الفلسطيني بشكل عام، يعني لأنه مش لحالنا إحنا بنعاني من الاحتلال. ويمكن الأيام الجاية تكون أصعب، فيمكن إحنا بنجهز حالنا نكون أقوى بعد هيك، نعرف نتعامل. والأيام اللي بعدها إن شاء الله بتكون أهون من اللي شفناه بإذن الله. يعطيك ألف عافية. الله يعافيك يا رب. شكرا يسلموا لك. على الأحاديث يسعدك. العميقة، يسلموا.